شكرا استاذه وفاء. شكرا بزاف على الاستضافه ديالك، ورمضان مبارك على الجميع، ونهار كبير هذا بعدا حنا في النص من رمضان الحمد لله دوزنا بعدا 15 يوم، وتنتمنى ان الكل كيدوز هذا الكونفينمون بخير وعلى خير، شويه الناس مكرفصه في هذه الوقيته، غير ما خصش الاكتئاب، هذا هو الواحد خصو يبعد عليه. الصلاه والسلام على رسول الله، وبسم الله. انا الاسم ديالي ضيف الله نجاح، دكتوره طب عام في كابيني بريفي، خريجه من كليه الطب مراكش، حاصله على دبلوم جامعي في مرض السكري، دبلوم جامعي في امراض النساء، طب النساء والحمل والعقم، حاصله على دبلوم جامعي في طب الجلد والتجميل، وحاصله على شهاده في التغذيه العلاجيه، خدامه نيت في مراكش. وانا سعيده بكم، وتنتمنى نكون عند حسن حظ كاستاذه وفاء، عند حسن ظن الجميع ان شاء الله، ونكون زعما نجاوبهم على كاع الاسئله اللي كيتسالوها. مرحبا بكم. مرحبا بك. مرحبا بك. فخورين في الحقيقه دكتوره ضياء نجاح، فخورين بوجودك معنا، فخورين بالتقاسم اللي بيتقاسميه معنا. انا وياك درنا واحد الاستعدادات، درنا واحد السيناريو اللي هو اختارينا او لا اختاريتي في حقيقه انت اختاريتي مجموعه ديال المنتوجات اللي هي مناسبه للظرفيه الان، بما اننا في الشهر ديال الصيام، وبما ان ايضا في الحجر ديال الصحي، بمعنى كاينين مجموعه ديال المنتوجات اللي هي نحن محتاجين ليها دابا في وقتها اكثر من الاخرى. هذا ما تيعنيش اننا محتاجينش للمنتوجات الاخرين، اكيد محتاجين لهم، لانهم عباره على مكملات غذائيه مهمه جدا اللي كتساعدنا في حياتنا، وانت وانا راحنا كنخدموا بزاف وكنعرفوا قيمه هذه المكملات الغذائيه بحكم الحركه الكبيره اللي كنعيشوها والزخم اللي كنعيشوه في حياتنا، لا داخل المنزل ولا خارج المنزل، وحتى في الوقيته ديال حتى في الوقيته ديال الحجر الصحي الحمد لله مازال داك الزخم ومازال هذاك العطاء هذا. اذا اول حاجه درناها، خلنا اننا غادي نهضروا على مجموعه ديال المنتوجات دون غيرها. اول حاجه انا بغيت واحد الحاجه بغيت نفهمها، قلتيها دابا قبل ما نبداو دكتوره، هي التغذيه العلاجيه. انا فاش بارطاجيتي معايا في حق ما كانش في راسي هذا، كنعرف دور التغذيه كنعرفها، ولكن هنا بغيتك غير تعطيني واحد النبذه صغيره باش شنو كتعني هذه التغذيه العلاجيه قبل ما نبداو. تفضلي يا دكتوره. التغذيه العلاجيه كما يطلق عليها بالفرنسيه سيرتيفيكا لا نوتريثيرابي، خديتها اون اون اني، كنت قريتها نيترا، كنت باغمي اللي قراو لنا نبيل العياشي نوتريسيون، نبيل العياشي، ودخلوا فيها اطر كبار من فرنسا ومن هذا. التغذيه العلاجيه كنطرقوا لكاع لي نوتريمون، يعني كاع الحاجه اللي داخله في التغذيه ديالنا اللي يمكن تنفع الانسان في امراض واللي تنفعوا. مثلا دخلنا قرينا على لي ديابيتيك، يعني مريض السكر اش اللي خصهم ياخذوا واش اللي ما ياخذوش، قرينا على السعرات الحراريه، الناس اللي غلاض اش اللي يمكن انطلاقا من الماكله ديالهم شحال خصنا نعطيهم من سعره حراريه في اليوم، وكيفاش نفرقوها على اليوم كامل، واش خصو ياكل واش ما خصوش ياكل. يعني قرينا على لا بيولوجي، يعني قرينا شنو هما الدهنيات، شنو هما السكريات، شنو هما الالياف، شنو هما البروتينات، يعني ماشي لا ميكرو نيوتريسيون كتطرق اكثر الفيتامينات داكشي اللي صغير، مي لا نوتريثيرابي تتقرا التغذيه واش اللي غتعاون الانسان واش اللي ما غاديش تعاونو، واش اللي خصنا نتجنبوه في هذه التغذيه. انا درتها بحكم ان الخدمه ديالي ملي كان المريض نوريه تنعطيه الدواء، خصني نعاونو في التغذيه ديالو، يعني بحال دابا جا عندي مشكل في الهضم، المشكل عنده في الجهاز الهضمي، كنعطيه التريتمون ديالو، ولاني كنعاونو تنقول له شنو الحاجات اللي خصو يدير وشنو الحاجات اللي ما خصوش يدير. الا جات عندي المراه حامل كنقول لها شنو اللي خصها تجنب في ماكلتها واش اللي خصها تاكل. بحكم انني درت 6 دبلوم جامعي في مرض السكري، خص نعرف شنو مول مرض السكري اش اللي خاص ياكل واش خاص ما ياكلش، باسكو كاين عندنا مغالطات كثار، وملي كيجي شي مريض عنده السكر باغ اكزومبل، انا نعطيك مثال، مسكين كتلقاه محروم من كل شيء، الوغ كو مول السكر ماشي كلشي غادي يحبسوا، يعني ملي كتجي كيقولوا لي السكر صافي يحبسوا ليه كل شيء، ما كياكلش تقريبا بزاف الخضار، بزاف الغذيه لانه ممكن ياخذهم في حاله الانسولين، في حالات الفنيد، في حالات يعني التغذيه العلاجي بحال تقولي العلاج بالتغذيه، وعاود ثاني العلاج الامراض وتعاونوا في التغذيه ديالو اي مريض. هذه التغذيه العلاجيه، وكنتمنى ان شاء الله في البرنامج نديروا لا ميكرو نيوتريسيون، حيت حتى هي مهمه في هذا الميدان هذا ان شاء الله.
ان شاء الله. قبل دكتوره بن الحجر الصحي كان واحد اللقاء بيننا، كان غير لقاء هكا عابر، وكنتي هضرتي ليا على مجموعه ديال المكملات الغذائيه اللي انت معجبه بهم بزاف بزاف وكيعجبوك، وانا كنشكرك انك كنتي انت المبادره، انت اللي قلتي لي يا استاذه وفاء. انا هنايا مدام وفاء، ولكن لا ضير، استاذه ومدام مزيان. كنتي اقترحتي عليا، قلتي لي يا استاذه وفاء كاين واحد المكمل غذائي تيعجبك وتيعجبك بزاف، وانا في حقيقه الشيء اللي شجعني انني نستدعيك هو انا في التقاسم ديالك انك كتقاسمي هذه المكملات الغذائيه مع المرضى ديالك، مع لي باسيون ديالك. هذا واحد الشيء اللي زوين مهم بزاف. عرفتي علاش يا دكتوره؟ لانكم نتوما محل ثقه في الوقيته اللي غادي تجي دكتوره مثلا وغادي تقول لهم فوالا غتاخذوا هذا المكمل الغذائي، ماشي بان غادي يجي واحد اخر. نتوما محل ثقه، كنثقوا فيكم، كتربحوا الثقه ديال الناس، وفي الوقيته اللي كتعطيه مثلا دكتوره ولا كتعطيه كتعرف شنو كتعطي. هنايا كنتي بارطاجيتي معايا هذه القضيه هذه، وغادي يكونوا هاد البرودوي هذه غادي نكونوا اول حاجه اللي غادي نبداو بها هي لو باك ديال لو بيانات ولا ديال الراحه اليوميه. وقلتي لي ان عندك بزاف ما تهضري، خاصه على واحد المنتوج هنا. غادي نخليك تفضلي يا دكتوره. وهما المنتوجات تبارك الله كلهم دايوغ كاع المنتوجات نتاع فوريفر مزيانين، ولكن بالضبط المجموعه الراحه اليوميه حيت فيها جوج برودويات ما موجودينش بزاف، ماشي ما موجودينش بحال تقولي ليكسكلوزيفيتي كاين عند فوريفر، واخا الناس ما فراسهمش على لي بروبي. هما اللي هو المنتوج ديالي والحبيب ديالي اللي كنقول لهم بروبي باسكو البروبيوتيك، هذا البرو بي فيه البروبيوتيك اي لي بريبيوتيك. عاده في لي تريتمون اللي عندنا في لي فارماسي كتلقى لي بريبيوتيك اكثر ما كتلقى البروبيوتيك، يعني كيعولوا انهم يوكلوا لي باكتيري اللي عندك وما عارفينش واش اصلا عندك ولا ما عندكش. لان البروبيوتيك هما لي باكتيري النافعه، ولي بريبيوتيك هما لي غوساكاريد اللي هما الماكله ديالهم اش ياكلوا. يعني ملي كيقول لك ملي غادي تلقى ملي كنلقى في التريتمون كامل اللي كاين في لي فارماسي كنبين نخرج للمريض شي واحد اللي كينافسو ولا شي بحالو تقريبا، ما كنلقاش لي بروبيوتيك. واصلا انايا كنت مع حكم الحب ديالي لمجال التغذيه وتنهتم به بزاف، الكتوبه اللي كنت قريت غالبا على الانتستان. علاش؟ حيت في هذا الزمان هذا هو تيقولوا له دوزيام سيرفو، مي كاينين الناس اللي كيقول لك واش هو لو بروميير سيرفو كاع بليطو، ماشي لو دوزيام سيرفو. يعني المصران هو اللي متحكم فينا، ماشي حنا، ماشي المخ هو اللي متحكم في المخ، ماشي المخ اللي متحكم فيه. علاش؟ حيت ولا الا جينا نهضروا، الرسول عليه الصلاه والسلام وعلى اله قال لك بيت الداء والدواء المعده، وانا اقصد الداء المعده والجهاز الهضمي ككل. يعني المشكل كله تيبدا من المصران. اي مشكل اي واحد جا عندي مريض عاده كتلقى المصران هو الاول باش بادي المشكل. علاش المصران بالضبط؟ حيت المصران هو الجهاز اللي كنقوموا فيه بلابسوربس، يعني الامتصاص. يعني الحاجه اللي كناكلوها المعده راهي كطحنها، ماشي كدير لها شي حاجه. ملي كدوز من ال 12 تتمتص، وملي كدوز في المصران الرقيق تتمتص وغاديه. يعني الا كان المصران صحيح راه تيمتص الاغذيه ديالو كاملين، الا كان المصران ضعيف ما غادي يمتص والو. يعني ملي كتلقى شي حد عيان سخفان ما قادرش يدير شي حاجه ولا تياكل تقول لك تناكل ولكن ما باينش عليه، راه المشكل ديالو انه حاجه كلشي داكشي اللي كياكل كيمشي في الطواليت، حتى حاجه ما كيستافد منها الذات ديالو. يعني ملي كيقول لك انا كناخذ الدواء نتاع الحديد وما تيقضيش ليا، لا حقيقه انت اصلا المصران ديالك ما قاديش الغرض. يعني شنو المشكل اللي ولا عندنا؟ هو ان المصران نون سولمون ما بقاش يقضي الغرض، لقيت ناقصينو لي ميكروبيوت ديالو، يعني بحال تقولي جيش ديالو باش يخدم ناقصو، ولا تيدير مشكل اخر، ولا تيتحلوا لي سيلو ديالو بحال كيتحلوا، ما بقاوش عندهم داك ما ملاصقينش مزيان. يعني ملي كيتحلوا اش بغيت نقول لك، يعني المصران بحال كيحمينا من لي توكسين، من دوك السموم اللي كدوز اللي خصنا نورمالمون نديروها يوميا في الطواليت. اش كيدير هو ملي كتبقى عندك من واحد كيتصاب بالقبض، يعني ما يطلق عليه الكونستيباسيون، اش كيدير؟ كيبقى داك تما المصران كيبقى يمتص لي توكسين اللي رمى اصلا، كيبقى يمتصهم تيرجعهم للذات. هذوك لي توكسين وهذوك السموم هما اللي كيخليو بنادم عيان وما قادرش يخدم، سخفان، تيقول لك واقيلا عندي لانيمي، انا واقيلا شي حاجه اللي ما عرفتش مالي. تلقى الناس تيجيو عندك تتقلبهم ما كاين والو، حيت داكشي ما كيبانش لا بليكوغرافي ولا بالتحاليل.
التحاليل شحال قلت لهم التحاليل انت درتي تحليلات لانيمي مي التحاليل الاخرى ما يمكنش تنزل على الفوسفور والكالسيوم والمغنيسيوم والزنك وداك الشيء كله اللي ولي فيتامين ما يمكنش ديري عليهم تحاليل. يعني كاينين شي علامات كيبانوا للانسان اللي كيبين لك انه ناقص من هذه الماده ولا هذه الماده، وني ماشي كل شيء. سكيفي المشكل الكبير اللي عندنا حاليا في العالم كله مشكل المصران كله، العالم ماشي المغرب، العالم كله كيعاني من هذا المشكل. لان انا فاش قريت واحد الكتاب نيت على الانتستان، راه تبارك الله المصران عرفتي شحال راه بحال الدماغ فيه لي نورون هما الخلايا تاع الدماغ عندنا حتى في المصران. شحال ما عمره غيقول هذه القضيه 95% تاع لا السيروتونين هو اللي ما يطلق عليه هرمون السعاده، راه كيطلق من الانتستان ما تيطلقش من المخ. يعني الا المصران كنقولوا حنا فرحان راه كلشي فرحان بهذا المعنى هذا. وحنا شنو المشكل ولينا تنهلكوا بالتغذيه العوجه اللي حنا كنقولوا زعما لي فاست فود وداك التغذيه والدنيات اللي ماشي مزيانه، ما كندخلوش ليه الالياف اللي باغي، ما كنطيبوش في اواني اللي خصها تكون مزيانه، ما كنطيبوش بطريقه الطياب مزيانه. يعني ملي كنقول طريقه الطياب يعني كل ما يعني الكوكوت وتتسد عليها صفر في الساعه في طاب الماكله، ماشي ماكله هذاك الماكله كطيب في الضغط يعني ما بقى فيهاش فيتامينات ما بقى فيها والو. ملي كطيب ملي كتقلي مشات ثاني على حسب مده القلي، حيت الصوتي ماشي الا قليتي ماشي بحال يعني بحال ملي درنا التغذيه العلاجيه كيقول لك احسن حاجه يمكن الواحد يدير هو يطيب بالبخار يشوي. الا طيبتي الخضره بيدير شلاضه مثلا وبالطحنه من الاحسن الخضره ما تقردهاش رقيقه. حنا كنقولوا نتفننوا نديروا داك خيزويه على مربعات وداك الشيء، لا قال لك ضرب على جوج يعني بحال بطاطا بتسلقه قسمها على جوج بحال كذا دير في الكسكسو تقريبا نفس الطريقه وعاد طحن. يعني باش على الاقل ملي تبخر وطحنوا في ماء على الاقل ملي غادي تطبخ ملي غادي تطيب غادي يبقى شويه من الفيتامينات لداخل وشويه من الالياف لداخل. الا فتي الطاق قرطتها صغيره مشى كلشي في الماء. اوغوزمون كنشربوها بماء مي لا بلوبار دو طون يعني تيقول لك ثاني التغذيه العلاجيه تيقول لك الاواني اللي كنطيبوا فيهم ماشي هما يذوق الالومنيوم، راه لا بلوبار دو طون داك الالومنيوم كله كيدوز في الدم ديالنا. يعني مشكل الالومنيوم ما خصوش يطيب فيه الواحد كاع طفلون، يعني ما يطلق عليه الطفل وداك الشيء توسكي مدير بالكحوليه يعني ما مزيانش. يعني خص الواحد يرجع للتراب لينوكس داك اللي بحال دابا دوك المقالي اللي ولاو مغلفين بالسيراميك وهذا هادو ما احسن حاجه باش يطيب الواحد. ولكن الا تجرحوا راه تيوصل الالومنيوم حتى هو مشكل. يعني عندك في التغذيه ديالنا خصنا نعرفوا فاش كنطيبوا والمده فاش كيطيب داك الشيء والطريقه باش تيطيب داك الشيء، هذا هو المهم باش الواحد صحته تكون مزيان. علاش قلنا هاد لي برودوي اللي حطيتي كلهم مزيانين ديجا لوفيغا باش نبداو نهضروا على لي برودوي لوفيغا الوفيره لما كلمه يطلق عليها راه تبارك الله ما كاين راه جو كخوا كلشي عارفها تبارك الله ما شاء الله 250 عنصر غذائي من فيتامينات واملاح معدنيه واسيدات امينيه وزعما فيها كل شيء الغونفورس لو سيستيم ايمونيتير عندها بزاف الخصائص اصلا. وهي من اللي تيقولوا ميراكل النبته المعجزه ولا اش كيقولوا لها. يعني الرسول عليه الصلاه والسلام كان وصى عليها بحكم انه شافوا ماشي بكلمات مي كان شي حد ابارامون والله اعلم انا على ما عقلت عيني كتحرقوا وكان وصى الرسول عليه الصلاه والسلام قال لي حط عليها الصبر يعني راه غتليق للعينين. وهي كبرودوي الاول تاع فوريفر كيف فيه سيكاتريزون تونيفيون هيدراتونت تتقاد ترانزيت اونتي اليرجيك تريجينيري لي سيلول منقيه. الا كان واحد الناس ما عارفين العربيه الفرنسيه نقدر نعاود بالعربيه. ملي كنقولوا سيكاتريزونت يعني الا شربتي هذا البيدون دالوفيرا شنو انا نوريك حاجه بحاجه. الا شربتي هذا البيدون تاع لالوفيرا بحال الا كان عندك شي حاجه مريضه في الجهاز الهضمي ديالك يعني تتسيكاتريزي. حنا مرات تنهلكوا المعده ديالنا بالماكله عوجه ولا نجرحوها ولا نجرحوا المصران ديالنا ولا نجرحوا حتى من المرء اللي كيدوز فيه الماكله. هي ملي غادي تشربها هذيك المده غادي تسيكاتريزي داك الشيء غادي تنقي لك المعده تنقي المصران غادي تقادو غادي تريغولي اشنو غادي تصاوب تريغولي لنا كاع لو ديزوردر يعني اللي اي حاجه هرمونال ترجعها توازيها. عندك ديزوردر في اي ماده في الجسم ما مقاداش تعاود تقاد الميزان ديالها
اونت اليرجيك هذه باينه حتى اللي عند الناس عندهم الالرجي وداك اوتونيفيونت يعني كتخليك طويل على طول اليوم. المهم هي احسن حاجه تكون الالوي مزيان تاخذها مع لي بروبيوتيك. دابا نقول لكم علاش البروبيوتيك هما قلنا هو الميكروبيوت نتاع المصران متكون من لي بروبيوتيك ولي بريبيوتيك. لي بروبيوتيك هما البكتيريا النافعه. هاد البكتيريا خصها ما تاكل بيان سور عاطينها لي بروبيوتيك مي حتى الالو فيرا من باغمي الماكله اللي عزيزه على لي بروبيوتيك. يعني حتى دوك اللي عندك ديجا الا بديتي اللي عطيتهم الالوي مزيانين غادي يعاونوهم. هي تتعاونك حتى على النوم مزيان، كتعاونك على التعب اليومي الا كان واحد النهار كله عيان وستريسي وفاتيغي وانيرفي كتقاد لك هادشي كله، تتحيد دي غريسون، تتحيد لي غريس المهم ولا لي بروبيوتيك. انا دابا نهضر عليهم علاش لي بروبيوتيك مزيانين وعلاش انا هما اللي عزاز عليا. حيت البروبيوتيك معجزات في الحقيقه. اولا ملي كتحطهم في الجسم ديالك ديجا كيعاونوا المصران انه ابسوربي، كيعاونوا المصران يمص الماكله، هذا الاولى. ثاني حاجه هما تيطردوا دوك الخايبين، لي بكتيري الخايبين. يعني المصران خصو 85% تكون دو بون بكتيري و15% دوك الخايبين. يعني الا كانوا خايبين اكثر غادي يخلقوا مشكل في المصران وفي الذات كامله. يعني دونك ملي تيجيو هما باش يكون توازن في المصران تيكثروا لي بون كيجريو على لي موفيز بكتيري. وما الا كانوا غادي الا ما كانوش تتولي عندنا كارونسون فيتامين، كتكون عندنا بيغ دينيرجي، تكون عندنا مشاكل كبيره. اصلا باقي الدراسات خدامه على لي بروبيوتيك حيت لقاهم داخلين في بزاف المسائل. من بين المسائل اخر حاجه اللي لقاو سكو ملي كتدخل لي بروبيوتيك للذات كيسقوا على جدار، على دوك الخلايا اللي في جدار المصران. ملي اي وحده سقات على شي خليه من دوك الخلايا سبحان الله العظيم هذيك الخليه كتصوب خليه مناعيه. يعني كتصوب ما يطلق عليه باللانفوسيت تي اللي هما خلايا مناعيه كتعاوننا في ليمينيتي ديالنا. يعني ملي كتكون اون كيلكو سورت انت كتعاون المصران كانه يمتص وكتعاون ذاتك انها تصنع الخلايا المناعيه. يعني انه داخل في السيستم ايمونيتير البروبيوتيك. يعني الا قلنا البروبيوتيك قلنا كل شيء. انا اول حاجه كنعطيها في المرضى ديالي هي لي بروبيوتيك. بحال تقول هو تيصنع لك داك البوكليه، داك ما عرفتش كنقولوا ليه زعما ضد البكتيريا وضد لي توكسين وضد كاع داك المشاكل اللي يمكن توقع لك. هذا نتاع فوريفر تبارك الله راه فيه 8 مليار دو فيرمون لاكتيك وفيه اللي جايين من 6 سوش 6 الانواع ديال البكتيريا وكل وحده فيها 8 مليار وتخادوا كل نهار وحده. راه هو فيه 30 حبه لاحظتوا. الا خديتي 30 يوم راه ماشي كنبقاو ناخذو دائما، مي لو فات انك تاخذو كل مره كور مثلا 2 3 موا ولا 4 موا فيك حنايا دائما كنستريسيوهم ودائما كناخذوا لي زونتيبيوتيك تنقتلوهم ودائما كناكلوا الماكله العوجه كنساليو معاهم والجو اللي بولي حتى هو تيهلكهم. يعني كل مره الواحد خصو يعاود واحد لا كور باش يعاود يجددهم. راه داروا فيهم دراسات كبيره. راه واحد النوع منهم راه تكتشف تلقى في كوبنهاغ. يعني ماشي سهل انهم يتعزلوا هكا 6 من بين اجود الانواع ديالهم وداروا مع لي بريبيوتيك ديالهم اللي كنا قلنا لهم لي فروكتو وليغوساكاريد اللي هما بحال التالالوي حتى هي مغذيه ديالهم. دونك هذا هضرنا على الالوي مع البروبيوتيك. انا هذوما اللي كنديرهم في الاول ديال الهضره ديالي ويمكن ياخذوهم اي حد واي سن ماشي مشكل. يعني حتى لا فام انسانت ما عندهاش مشكل في لي بروبيوتيك. يعني لي برودوي بور تو الموند وما كيديروش الالرجي لتا حد. يعني مزيان تنعطيهم انا مرتاحه. دونك الالوي بيري نيكتار هذا تو باغمي اللي مزيانين عندي وعزاز عليا. هو بحال الالوي بيان سور ولكن الناس اللي عندهم مشكل في الجهاز البولي بالاخص حيت فيه التوت البري. هذاك التوت البري تينفعو باش يطرد دوك العدوى البكتيريا من الجهاز البولي. هذاك التوت البري هو اللي فيه
اللي زايد على لالوي جون الفيلد سوف جرين. هذا الفيلد سوف جرين هو تصنتوا ليا مزيان علاش مهم. فيلد سوف جرين قلنا هما البراعم تاع الشاعر والقمح وهذا فيه البراعم دوك اللي ما عرفتش نقول لهم حنايا البراعم الشاعر والقمح والبرسيم وفي الفلفل كاين وزايدين عليه العسل باش يحليوه. هذا داخل كوم فيبر يعني مزيان المصراني باش نحقق المصراني باش ما يديرش كونستيباسيون، مزيان ليه الفيبر يعني مزيان ليه الالياف باش ما يديرش القبض. وثاني حاجه مزيان على حقيقتاش كي واحد الخاصيه مهمه جدا انه كيكثر البول. ملي كيكثر البول كيخرج معاه كاع الاشياء الخايبه في الذات ديالنا. صافي دير كوا بحال دابا هو الوحيد اللي لقيت انه كياخذ معاه المعادن الثقيله ما يطلق عليه الميتولوغ، يعني المعادن الثقيله بحال مثلا الالومنيوم، البلون، الميركور يعني الزئبق وداك الشيء. ما كاينش اي ماده اخرى اللي ما كايناش شي ماده اخرى اللي كتردهم لينا. هما معادن اللي مصيبه حنا بهذا المعنى باسكو الا دخلوا للذات تيلصقوا على شي اجهزه عندنا بحال مثلا كيلصقوا على الكلاوي، يلصقوا على المخ، يلصقوا في الكبده، ما تيلصقوا وما كيخرجوش. مي الفيلسوف جرين انا اصلا هو عندي في الدار ديما تناخذو. فيلسوف جرين ديجا كيريغولي لك البول ديالك حاشاكم. انا غنهضر عرفتي لي ميدسان كيقولوا كلشي صراحه ملي سمحوا لي لكن نقول الكلمات ديريكتومون. كاين كيقاد يريغولي لك الجهاز البولي ديالك هذا وكيعاونك انك ترد او ميم طون دوك لي ميتولوغ. اصلا الفيلسوف جرين او لالوي جون هادو انا كنصح بهم الناس نتاع المرض السكري. علاش؟ حتى لي بروبيوتيك. علاش مرض السكري؟ ديجا عندهم مشكل دائما في البول، عندهم مشاكل دائما مع البكتيريا دائما، حيت عندهم سهوله في الاصابه بالالتهابات وداك الشيء. وكما هضرت على لوي دائما لوي اونتي انفلاماتوار يعني كيحيد الالتهابات وتيعوض هذا. ومعدل للسكر فيهم فيتامين سي. وفيتامين سي هذاك راه يعدل مستويات السكر في الدم وكيعزز اكسده الدهن، يعني عنده دور اساسي في التحكم في مستويات السكر، يعني مزيان بزاف. وعلى ذكر فيتامين سي غادي ندوزو لابسوربون سي. لابسوربون سي الميزان اللي كتميزو على لي زوطخ فيتامين سي اللي كاينين في السوق، كاينين بزاف. ديجا الدوزاج اللي كاين في السوق ما هو هذاكش الدوزاج اللي عندنا. راه اللي كيجيو عندي الناس مرضين في مثلا غريب ولا شي حاجه كنقول لهم فيتامين سي وكيندهشوا ملي كنكتب لهم جوج في الصباح جوج في الليل. ودي فوا كنقول لها عرفتي شنو تقدر توصل حتى 4 في النهار ما عنديش مشكل. قلت لها اصلا الدوزاج اللي دايرين ضعيف، وثاني حاجه ملي غيدوز كاع في المعده ويدوز شحال غيوصلنا في الدم؟ والو. باش يدوز من داكشي كله يلا كيوصلنا بحال تقولي 10% من داكشي اللي كنشربوا. ما دايرين لك 1000 غرام 1000 ملي غرام والو. الدوزاج اليومي تاعنا الجورنالي تاع فيتامين سي ضعيف في الادويه اللي عندنا في الفارماسي. ثاني حاجه كنشربوا ديك الساعه كيحيد. الوغ كو لا فيتامين سي في لابسوربون سي فيه واحد الميزه مهمه جدا، هي انه كاين السون دافان يعني في الخرطال. الخرطال اش تيدير شنو كيخليه يدوز بشويه اليوم كامل، يعني كيتقلو ما كيخليش يدوز غير تنستافدوا منه بحال تقولي على طول اليوم، يعني تيليمينا بشويه عليه داك تيبقى شادو وتيديفيزيه في لو كور كامل وكيغوطاردي يعطلو على حسب الاحتياج ديالنا ديال لا فيتامين سي. لا فيتامين سي غنيه عن التعريف، انا غنيه عن التعريف في اي وقت في السنه، وبالاخص في هذا الوقت ديال الكورونا. الناس بزاف اتجهوا للمواد تاع لا روش، يعني النحل، يعني تو سكي بروبوليس والجيلي رويال والبيبولين. ما قلتش لا، سون بيان مزيانين، بوكليي مزيان ضد زعما سلاح مهم ضد الجراثيم. وان هذا لا يمنع ان لابسوربونسون عنده بلاصتو. هو البروبي قلت لك تيخنق تيصاب لنا خلايا، ماشي غير كيدافع، كيصاب هو خلايا ديال المناعه، يعني هو كيجدد لك الخلايا المناعه ديالك. واللابسوربونسي راه ماشي الانتي اوكسيدون كونتر، يعني تيمنع الاكسده ديال في الجسم وكيمنع
الفيسمو، يعني شيخوخه المبكره ديال ملي تنقولوا شيخوخه المبكره ماشي تنقصد الوجه ولا تنقصد الخلايا لداخل كتشرف، يعني كتموت، يعني كتكون الوظيفه ديالها معطله، يعني ما كتخليكش يعني والجهاز المناعي راه خلايا، حتى هو خلايا، يعني الا كانت خلايا عندك وما عندك خديتي البروبوليس ولا خديتي دوك اللي غادي يعاونوك، ولكن اللي غادي يخليهم ما يبقاو خدامين ومزيانين ومنع الشيخوخه ديالهم هو لا فيتامين سي، يعني كيعزز الدفاعات الطبيعيه ديالك، يعني كيعاونك على وعنده تبارك الله عنده ادوار كثيره لا فيتامين سي، ما غاديش نحددها كامله، غادي نقدر نقول لك داخل في الانتي اوكسيدون، فاش حنا قرينا نيت فاش درت التغذيه العلاجيه قال لك راس الحربه كونتر الكونسير هما دو فيتامين الاولين، دو فيتامين اللي هما لا فيتامين سي اي لا فيتامين او، الا كانوا هاد الجوج عندك راك من المحاربين ديال لا فيتامين سي، المحاربين ديال الكونسير، يعني وجود لا فيتامين سي في ذاتك بكميه مزيانه ولا فيتامين او راك محفوظ من الكونسير. وتخيلوا هذا ماشي مشينا في لي فيروس ولي بكتيري تعديناهم من لهيه لي كونسير، يعني لا فيتامين سي هذه من اول حاجه. ثاني حاجه عنده الفيغ، اش قدا انت فيك رانيمو كتشرب تاكل في الحديد وما عندكش لا فيتامين سي والو، هي اللي كتدخلوا الخليه، الا ما كانش لا فيتامين سي الحديد اللي كدير كله ما نافعكش، خصك لا بدا من الفيغ. داكشي باش الحملات كنأكد على الحملات ياخذوا لا فيتامين سي. لا فيتامين سي كنت قريت عليها واحد لاختيكل كان قال لك عند النساء الحوامل كتعاونهم على الولاده، كتسهل عليهم الولاده الا خداوها في ما يطلق عليه بلو طرافاي، يعني وقيت داك الوجع وقيته الولاده كتسهلها عليهم لا فيتامين سي الا خداوها الحمل كامل. هو عنده دور اخر، عنده دور اخر في انه كيصاوب الكارتيلاج، والكارتيلاج ما تنقولوا ليه حنا القروش، يعني فين ما عندك كارتيلاج في ذاتك في كاع لي زارتيكولاسيون كاع المفاصل عندنا القراوش، وهو داخل في الصنع ديال القراوش، يعني عنده هذا المعنى داخل في العين، داخل في عنده بزاف الادوار ديالو. يعني لا فيتامين سي يمكن تقولها كامل مكمول، تيعاون في لا سيكاتريزاسيون، يعني تيعاون في الا كانت شي جرحه ولا شي تيعاون باش تبرا، يعني كغذاء. هادو اللي حطات لي الاستاذه مدام وفاء، حطات لي شنو نقول لك زعما مزيانين توب 10 ديال اللي تيقولوا ديال نتاع لي برودوي فوريفر. الحقيقه دكتوره انت اللي وجهتيني، في الوقيته اللي كان داك اللقاء وبواحد الحب وبواحد الشغف وبواحد الاعجاب كنتي كتهضري على البروبيوتيك وعلى مجموعه ديال لي برودوي، فوجهتيني. وهذا الشيء راه كما قلت كان شي شهرين ولا 3 شهور هذه، وكان غير على قارعه الطريق كما تيقولوا لا في الشارع، ولكن خليتيني فاش فكرت انني نستضفك كان اول حاجه نحطها هو نحط باش نعرف علاش ولا منين جاي هذا الشغف كله هو وهذا الحب ديالك كله هو لهاد لي برودوي. ولكن زعما اللي عطيتيني اليوم كنت كنعرف بزاف ديال الحوايج، ولكن اللي عطيتيني اليوم روعه بزاف وتبارك الله وما شاء الله زعما. وحق واسالوا اهل الذكر، اسالوا اهل الذكر زعما بحقيقه تبارك الله عليك، كان داكشي زوين ومفيد بزاف. غادي ندوزو مني هضرتي كاينه شي حوايج اخرين غنزيدوها على هاد لاكام استاذه دكتوره؟ دكتوره نجاح، دكتوره نجاح. دكتوره نجاح كتسمعيني دابا؟ بغيتي نهضر معاك؟ وي كنسمعك، راه مشى لي الصوت، شفت القطع. وي عرفت دابا. وي المشكل ملي كيخرجك الريزو كتعاودي بديت نهضر تنقلب باش نرد الصوت، داكشي باش معليش. وي سمعتك اش قلتي. لا عندي حب اللي مهم اكثر في هذا الشيء هو انهم ناتوريل، ما كاينش شي حاجه مصاوبه في السوق ناتوريل. وانا كنبغي المريض ديالي منين يمشي منين نكون زعما شنو نقولوا اونتوريتو بكل شيء، كاع اللي خاصو نكون عطيتو ليه، ما نخليش بحال مثلا بالنسبه للمصران. لا مدانيت رمضان هادو اغلب الناس مرض بالمصران،
وانايا اغلب لي كونسلطاسيون اللي عندي من غير الحوامل وداك الشيء عندي الناس اللي مرض بالمصران. راه شحال نقول لك 80% المغاربه واقيلا ولا ما لا ما خفت نكذب واقيلا 95% مرض بالمصران. كلشي عنده لي غاز، كلشي عنده بالونمون، كلشي عنده القبض ولا السهال، كلشي فيه لو جع، كلشي لا بلوبار. واول حاجه دي فوا تيجي تيقول لك انا ضراني النبوله ولا ضرني الكلاوي ولا ضراني هو مع التمريض تيجي بالدياغنوستيك ديالو تعرف اش ضارو زعما تجيبوا لي الضحك تقول لي باش عرفتيها تقول لك لا هاد البلاصه كيضرني ملي كندير ليكوغرافي ما كنلقاش مشكل في النبوله ولا مشكل في الكلاوي تلقى المشكل في المصران. حيت دابا المشكل ديالو سبحان ديك التركيبه ديالو ولا الشكل ديالو على شكل داير على الكرش كامله داير عليها كامله. يعني الا منفوخ من جهه اليسار غادي يدير لك شكل الكلوه ولا شكل هذا. لا درك في الجهه اليمنى تقدر تقول مع راسك واش واقيلا الكبده هادي ولا المراره ولا نزل شويه لتحت تبدا لي فام تبدا تقول لك راه القرون واقيلا هادو اللي ضاريني ولا راه ما علاقه القرون بهذاك الشيء كاع. هو اصلا القرون صغيورين وما تيتسحبوهمش القرون واصلين حتى لجهه هذا بقيت نفسر لهم ديك الساعات باش ما يبقاوش يقولوا لي القرون في ديك الوقيته. تقول لك الوالده ولا الراجل تيجي يقول لك النبوله ملي كتجي تشوف ما تلقاش داك الشيء اللي دارهم المصران هو اساس المشكل. هي تيجي تلقى المصران هو الاول دار ليه المشكل. الا انت المصران تفش ورجع لبلاصتو ديجا ما غيبقاش مورك لك على الاعضاء الاخرى. ثاني حاجه الى دابا ملي كنجي شنو اللي خلاني نتاجر فوريفر هو ان الناس بحال كنبقى نعطيهم لي كالمون بهذا المعنى. ملي كيجي عندك استاذه بلاتي دكتوره جبتي واحد الحاجه اللي زوينه بزاف. هذا السؤال في الحقيقه كان عندي في الداخل ديالي ولكن ما جرأتش، ما كانش عندي الجرأه ان نسولك. ولكن شكرا انك طرحتي على نفسك كانك قريتي افكاري. تفضلي عافاك جاوبيني علاش. دابا اغلبيه الادويه اللي عندنا على المصران سون دي كالمون. اشنو نعطي لي كالمون؟ اغلبيه كتعطي باش تحيدي لي غاز ياك تحيدي لي غاز. كيمشي المريض كيعاود تقول ليه ها انت لي غاز وكنكتب ليه بورقه بالعربيه ها اللي ما تاكلش اللي خصك دير واللي خصك دير تيعاود يرجع تدوز واحد ميم با كاينين عندي اللي متداولين كدوز عندي عاد شهر يرجع ولا 3 سيمانات ويرجع ولا على حساب جيبو ماشي على حساب صحته باسكو لا بليبار دو طون مريض ما قادرش يجي فهمتي. يعني المصران لقيت راسي بعدا ندور في حلقه فارغه كنعطيه باش نحيد لي غاز وباش نسرح المصران لي غاز ونسرح المصران تيرجع للعادات ديالو كنرجعوا من جديد. الحاجه اللي يمكن نقول في اللي كنعطي وسورتو الدراري الصغار مع لا بلوبار تيجيو عندي حتى هما الدراري الصغار هادو اللي كيقهروني الوليدات صغيورين كيجيو عندك بالوجيعات هادوك اوكي. الاولى اللي كنحط في القائمه هما الحنيشات. دايوغ عند فوريفر برودوي ايكيفالون اللي هو نتاع الثومه والزعتر تا هو تيقتل الحنيشات. مي كاين في الفارماسي واحد التريتمون الدراري الصغار على الاقل كتحيدي الحنيشات شويه كيولي لاباس. مي بنادم كبير ما كتلقايش ليه حل. الدراري الصغار دابا تحيدي الحنيشات تعطيه شويه تقولي لا ماما ما تيبقاو ياخذوا داك السقاطه وداك الشيء ماكلتهم ما مقاداش تنخاصم عليهم دايوغ على الماكله اللي كيعطيو لولادهم. دابا عند راسها لا شرات لي بيمو في الصباح راه تهلات فيه تنقول لك واش غندير راه باباه تيجي في الخدمه وكيجيب لهم ميكا ديال بيمو تنقول لها بنتي هذاك راه ماشي حب هذاك ماشي تهلو هذاك راه تخرجي عليه ماشي مهليه فيه. بيمو راه ماشي قلت لها بيمو مثلا باغ اكزومبل واخا غنطول عليكم تنقول لها عافاك واش كاينه شي حاجه بدرهم كتصاوبي بها شي حاجه قولي لي انت استاذه وفاء واش كاين حنا بلا نصاوبوا حلوه لولادنا واش درهم قاده باش تصاوب لك. عرفتي يا دكتوره عرفتي الخطير انا هذا الشيء انا كنلاحظوا في الوقيته ديال الاستراحه ديال التلامذ دكتوره كيحز في النفس هذا الشيء اللي كاين رقائق الريشي كاتاستروفي ديال درهم الشيبس بيمو المسكا الشوكولات عند راسهم هذاك الشوكولات قلت لها بغيتي تشري لي الشوكولات ايوا شري لي الشوكولات النوار تاع 75% وانا غنبوسك عليها 75% ديال الشوكولا نوار فيه الكاكاو 75% ديال الكاكاو في الشوكولا نوار. قلت لها هذاك راه اكثر حاجه مزيانه بالعكس عطيتي شي حاجه مفيده الكاكاو مفيد للصحه من غير انه يدخل الفرحه وتحيد الاكتئاب ولكن كاين عنده فوائد اخرى. عاد انا ما بقيتش تنحمل البيمو علاش لانه انطلاقا من التغذيه العلاجيه اللي كما تنعاود لك كان السيد هضر لنا على داك الشيء نتاع لي موازيسيور تنوصيني العيالات هنا فين ما لقات شي خمله في شي دقيق ولا شي حاجه غير ترميه كامل لقيتي شي تقبه في شي تفاحه رميها باسكو داك الشيء صافي ولات لا موازيسيور ما عندهاش شي حاجه اللي كتقتلها. يعني لا موازيسيور ما لا حراره لا جافيل لا بروده حتى حاجه يعني لا فتات انستالات
سي غراف. واش تيديروا لا بليبار دو طون داك حنا الخبز الكارم اللي كنقولوا الخبز الكارم، يعني حنا تنديروا عليهم في الميكا وكنطلعوا فيهم وتنحطوا لهم حدا البركاسه، راه تدير مشكل كبير نيت انا اليوم بغيت نجبد هذا الموضوع فكرتيني. تدير مشكل كبير لولادك من بعد. اشنو كيجيو هذوك؟ كاينه مافيا ديال الخبز اليابس، مافيا كيبيعوه يابس. انتي اصلا خرج من عندكم بعض المرات يابس، بعض المرات خضر يعني ولا فيه المازيسيون، تيمشيو يا اما كيعطيو البقر ياكلوه. ديجا البقر الا كلا ليك لا موازيسيون خرج عليك في الحليب اللي كتعاودي ترطيه للولاد، لا كلا البقر كيعكروا اللي ما بغاوش يعرفوها الفلاحه انهم تياكلوا الخبز هكاك تيوليو عاقرات. البقرات باقيين الفلاحه ما بغاوش يتصنطوا، تيعطوه لك في الحليب. كتجي حنا ما عندناش رقابه على الحليب في المغرب باش نتفاهموا. ما كايناش رقابه على اصلا، ما عندناش حقوق المستهلك في المغرب، يعني اللي عطاوها لك تاكلها، ما كاينش رقابه باش نتفاهموا. من غير هكا عطاوه البقرات كلاتو. كاينين نوع اخر كيشريو. شكون هما مالين اللي باين اللي ما دقيق بيطيح عليهم رخيص؟ اشنو غيديروا؟ غيشريو الخبز ويطحنوه. يعني شكون؟ يعني دوك مالين تبيمويات، دوك مالين لي بات، وسمحي لي عليها، لي بات اللي كيتشراو حتى هما كيتصنعوا من الخبز يابس اللي ضايع. لانه باش يطلع لك شي حاجه رخيصه وينزل الثمن في السوق خصو يشري شي حاجه رخيصه. اش غادي يشري رخيص؟ غيشري خبز كامل رخيص من عند دوك اللي دايوغ داك السيد مسكين كان قال لنا والله لا حشمت نقول لكم اني نرميو الخبز في الزبل، ما ترموش ميكا، ما تصابوش لهم، محنوهم باش يجبدوه لانه مشكله، ولا نشريو القياس ديالنا وناكلوه كله. هذيك القضيه نتاع تحطوا ليا في ميكا وتصاوبوا ولا تجي شي مسكين وتعطي ليه، هذاك راه تدخل في واحد المافيا وكتساهم في مشكل كبير عند الدراري الصغار وعند راسك نيت انت، في الحليب، في البيمويات، في لي بات. كيرجع ومني كيرجع داك الشيء. علاش؟ لاحظ هذا الاستاذ تبارك الله دكتور راه تيكتب في اكبر المجلات في العالم وتيناضل مسكين بالحقوق المغرب في الاستهلاك. الساعه ما كاين اللي تسمعوا نيت على ليبوك مسكين فقوس. قال لنا لاحظوا ان عدد المرضى بالكيلي كثاروا. منين جانا المشكل؟ من الموازيسيون، باسكو الموازيسيون كتسد الكلوه. قال لك داك الشيء علاش ولا عندنا عدد كبير من مرضى الكيلي في المغرب. ما كانش هاد لو نومبر هادي ما عرفتش شحال 20 عام ولا 30 عام هادي، مي دابا تبارك الله راه الاعداد تتكاثر. انا راه كنشوف بزاف من بين هادشي. انا نيت في البلاصه فين خدامه لا بلوبار دو طون ما كيجيش حد بصح عنده الكلوه. الحجر عاره برا، زعما الحجر موجود قولهم تسمعوا فيه دائما مرض. انت راه داكشي علاش بري نكتر. انا قلت لك حطيتي لي اللب، حطيتي لي توسكي جهاز بولي، وحطيتي لي جهاز هضمي والمناعه كلهم في صوره واحده. ماشي راحه يوميه، دي راحه دائمه. سمعتها الاستاذه وفاء؟ استاذه وفاء كتسمعيني؟ كنسمعك تبارك الله وكنستافد. اذا هذا الشيء هو اللي كان هو اللي خلاك انك توصي بالمكملات الغذائيه ديال بيان سور. انا كما قلت لك باش نحيد باش الا قلت لك انا القصه ديالي، انا فاش بغيت نبقى نولي مع فوريفر كنت واحد ليبوك تنقول خصني شي حاجه عرفتي ما تعجبني ندير حاجه اخرى جانبيه على خدمتي. سي فري كنستافد من القرايه وداك الشيء، ولكن بغيت ندير شي حاجه. وكنت تلاقيت مع واحد هو لو باران ديالي كنقراو الصبليونيه، وكان قال لي راه فوريفر. عرفتي اش اللي خلاني دخلت؟ هو البروبي. والله قلت لهم ملي عندكم البروبي وفيه البريبيوتيك، انا راه عندك راه عرفتوا تفكروا فاش اش خاص في هذه البلاد هذه. تبارك الله. قلتي واحد المصطلح ديال على واحد السيد، قلتي انه كيناضل. انا حقيقه احنا كنعتبر راسي انا مناضله في هذا الجانب، لان ملي كنطرحوا على الناس ولا كنقترحوا على الناس مجموعه ديال البدائل الطبيعيه، للاسف كاين واحد الرفض كبير. هذا الشيء كيكون نتيجه عدم الوعي، نتيجه عدم الجهل. وحنايا هنايا تنجي تنقول دورنا انا كنعتبره رساله في الوقت اللي كتقول الناس فوالا راه كاينين بدائل طبيعيه اللي ممكن تعطيك بزاف ديال الحوايج وتخليك غنى على بزاف ديال كما سميتيهم انت بالمصطلح ديالك كدكتوره ديال المصايب الكحله اللي ممكن تدخل لهذا. باش الوقايه خير من العلاج. الوقايه اهم. الا وصلتي للمرض صافي راه سي ترو طار، فهمتي؟ هادشي اللي كنقولوها صافي راه مشى عليك الحال. هادشي تنقولوا داكشي غادي تخسر دابا. فاش توقي راسك خص كثير بكثير من كتوصل للمرض. عاد ملي كيوصل لواحد الحالات المرض صافي راه ديك الساعه ما تعرفوش تداويه ولا زعما كطيح في واحد الموقف خايب. وهما الناس ملي كتقول لهم خذ هادشي راه بغيتك توقم، زعما تيقول لك ولا وغالي، وانت تقول له ودي راه وصلتي للكونسير تتولي توصل. انا مثلا ملي كنداوي المرضى ديالو تنقول لهم ما ديرش هادي ولا ما ديرش هادي ولا هادي راه غادي مالي الكارو باغ اكزومبل الكمايه اللي باقي تنهضروا عليه، تنقول لهم تتخسر فلوسك على الكارو وتتخسر صحتك على الكارو. راه الكونسير هادي تيبدا يقول لي وراه ما كاينش كي نديرو.
يا ولا قلت ليه راه درهم شحال كتشري الباكي دابا غلاوها عليهم وباقي تيشريوها 12 ولا مع 13 ولا جو سي با شحال من درهم. تنقول لي دابا انت كتساهم من هنا غادي تحطهم بالملايين من الجهه الاخرى. اكيد. باش نبقاو نيت في هذا، هضرتي على داء السكري يا دكتوره. غادي ندوزو دابا واحد جوج ديال لي برودوي اللي معروفين حتى هما ان كنوصيو بهم الداء السكري. اولا كاين هذا الفايبر هذا، انا كان هذيك هضرتي قلتي لي انك عندك معلومات زوينين بزاف عليه، ومن بعد غادي ندوزو لهذا. تفضل مدام. فوالا مرضى السكري عندهم شي حاجات اللي كينقصوا من السكر في الدم، من بينهم قلنا لا فيتامين سي وتالالوفيرا عندها هذا المصطلح. ولكن الناس اللي ما فراسهمش هو انه الا كلاو الماكله فيها لي فيبر بزاف، الفيبر كينقصوا من السكر في الدم. هذه الناس باقي ما داكشي باش كنوصيهم دائما ياخذوا الفايبر ديجا. الفايبر اللي عند فوريفر الميزه ديالو انه كيدخل مزيان وتيذوب دغيا في الذات وكتقبلوا الذات، حيت ماشي كاع لي فيبر مزيانين، كاينين دي فيبر اللي مصنوعين ولا اللي زوجيام ودوك المشاكل. عندك تيقضي على الدهون وعندك تيهد الامعاء. يعني الا خدينا هنايا الفايبر داكشي قلت لك انا مدام وفاء، كاينين لي برودوي تاع فوريفر متداخلين مع بعضياتهم. يعني ما يمكنش تقولي هذا البرودوي بلا ما تزيدي معاه برودوي اخر وهكاك غاديين يعني. وكاينين دي برودوي اللي يمكن تحطوهم في الراحه اليوميه، تحطوهم في الجهاز الهضمي، تحطوهم في الجهاز البولي، تحطوهم في بزاف الاماكن. يعني بحال دابا الفايبر تقدري تحطيه في بزاف البلايص، فهمتي؟ بحال دابا الفايبر قلت لك تحطيه عندهم اللي عندهم مشكل في القبض، غادي ينفعهم مزيان. مع الوليدات دابا ماكلته معوجه وحنانين تبارك الله الماكله، كاين اللي كيقوي المسمن وما نعاودش لك داك الفورس الدقيق الابيض. مع تناضل دوك كاع الحاجه البيضاء خاصها تحيد من الضغط. الدقيق الابيض، السكر الابيض، الملح الابيض، الالومنيوم الابيض، كاع الحاجه البيضاء خاصنا نتخاصموا معاها. المهم ملي كتاخذ الفورس اش تيدير الدقيق الابيض ملي كياخذوه الناس بزاف في الماكله ديالهم كيطيح بحال كي تنفسر انا الناس مع المستوى على حسب مستواهم، كنقول لهم تينزل كالكاياس في المصران. كالكاياس صافي دير كينزل، ما كاينش منين يدخل، تيدخل قاصح وتيتجمع في المصران ما كيعرفش كيفاش يحللو ولا كيفاش يضردو. داكشي باش ملي الواحد كيتصاب بالكونستيباسيون ما كيعرفش كيفاش يدير ليه يحللو. داكشي اش تنقول لهم ياخذوا لي فيبر، اما الفيبر اللي كاينين في الماكله ديالنا بحال دابا الخبز القمح بالنخاله والشعير وداكشي، ولا لي فيبر ديال لي فخوي يعني بقشرتهم. والخا دابا هنا غادي ندخلوا في مشكل اخر اللي هو القشره، واش دايرين على لي بيستيسيد، واش ما دايرينش على هذوك المبيدات، واش ما نديريش شحال خصني نقيها من مره، واش دوك لي فيبر اللي كاينين واش داكشي اللي كان زمان هو اللي كاين دابا. باسكو الفريزه ولا التفاحه ديال 20 عام ماشي التفاحه ديال اليوم، داكشي دخل عليه بزاف التكنولوجيا ودخلوا عليه بزاف المشاكل، ولاو بزاف دوك لي زوجين دوك لي اش نقولوا مصاوبين جينيا، يعني دخلوا فيهم بزاف. اللي تلقاي تفاحه قد شناهي، بطاطا قد شناهي. دايوغ تنقول لهم ما عمركم تاخذوا لي الخضره الكبيره، خذوا لي الخضره الصغيره من عند الفلاح الصغير. من الفلاح الصغير تيجيو المبيدات غاليين، غادي يشري ما غاديش يشريهم، يقدر يخدم يدير لك داكشي بيو كثر ما غاديش يدير لك داكشي اللي يعني الحاجه الصغيره هي اللي مزيانه. واللي علاش خدينا علاش لي فيبر كما قلت لك داكشي اللي تناكلو حنا، واخا تنشريو البيو، واخا زعما عند راسنا شارين داكشي ناتوريل، وغادي ما تنوصلوش الكميه اللازمه في اليوم اللي خاصنا. يعني كان دائما خصنا نعاونوا بشي حاجه. داكشي اللي اصلا لي برودوي فوريفر بحال تقولي تتعاوننا على داكشي اللي ما بقاش عندنا. بحال مثلا لما تقولي لي فيتامين هاني كناكل الفخوي، هاني كناكل لي ليغوم، ولكن يا مدام سمح لي باردون سيدي ولا لا راه بطاطا ولا خيزو ولا هذا نتاع دابا كان بحال مثلا نقولوا كانت 20 ملغ دو فيتامين سي في الليمونه اليا 20 طون، دابا راه فيها 10 ملغ ولا يعني نقصوا. يعني مع عندنا كنزيدوا في السنين واحد لي برودوي لي بيو، اصلا بيو ما تلاوش بيو كما خصهم يكونوا، ما تلاتش فيهم القيمه الغذائيه اللي كنا كنتسناو. يعني كلشي نزل في القيمه الغذائيه ديالو، يعني تلقات علينا من كلهم الجوانب الا جينا نقولوا. نزلت القيمه الغذائيه نتاع الغذيه اللي بغينا نتهلاو فيها في راسنا وفي ولادنا، ولاو تيتخدموا فيها المبيدات بزاف. كاين هذا كاين لا بوليسيون، كاين مصران مريض، كاين ستريس، كاين العيا، يعني كل شيء تنهلكوا ذاتنا به وصحتنا. وقلت لك يعني هذا داخل في قضيه لي فيبر على الكونسيباسيون على مصران، وداخل وفي تا هو لوليغوساكاريد اللي قلت لك تيغذيو لي بروبيوتيك، تيغذيو البكتيريا النافعه، تا هو في هذا الفايبر.
والحاجه الثانيه اللي ما مذكوراش عليه عند فوريفر، مي انا تنعرف بان لي فيبر من اكثر العناصر الغذائيه اللي كتنزل مستوى السكر في الدم. سمعتي مدام؟ وهذاك وي كنسمعك وكنستمتع وكنكتشف. كاينين واحد دي برودوي اخرين، كاين هاد اللين هذا وكاين هاد الترم، هادو حتى هما عندهم علاقه بالوزن وعندهم علاقه خاصه اللين بالسكر دكتوره ياك؟ الفوريفر تيرم والفوريفر لين يقدر عندهم علاقه بالوزن وبالمستويات الكوليسترول. علاش يقولوا السكر؟ السكر بالاخص اللين، بالاخص اللين، يعني حقيت اللين كاين ملي الفرق بيناتهم، حيت الناس ما يعرفوش الفرق بيناتهم. تيرم فيه لاحظتي فيه تيرم هذا فوالا، لاحظتي مصاوب من الشاي الاخضر والبن الاخضر والكارانا. شنو هما الشاي الاخضر والبن الاخضر؟ هادو من اكثر محاربين للدهن في الذات. دايوغ الى الناس كاينين معايا هنا دي فام اللي فراسهم الا بغيو يديروا ملي كيبغيو لي برودوي اللي كيداروا السيلوليت على الاكستيريور راه مصاوبين من الشاي الاخضر والبن الاخضر. والسيلوليت راه هي دهون متراكمه في الجلد تحت الجلد، فهمتي؟ السيلوليت تيديروا ليها طبيعيا. كاينين دي فام اللي كيصاوبوا من القهوه واتاي هكا خضر وكيدهنوها ويورقوا. دونك تم هذوك تعجبني اكثر. علاش؟ حيت هو بحال تقول لك كيحيد الدهون السابقه، فهمتي؟ داكشي اللي عندك ديجا كيحيدو، ومع زايدين فيه لا فيتامين سي ولا فيتامين دي، يعني كيعاون بزاف في الاكسده الدهون، تيكسدوا الدهون وتيقلصوا يعني مثلا انا نقدر في الترم نعطيه المالي الوزن، ونعطيه للناس اللي عندهم مثلا شنو نقولوا الكبده مدايره بها الشحمه، ستياتوز ايباتيك. يعني كاين بزاف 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 الناس اللي عندهم ستياتوز ايباتيك، واخا ماشي غلاظ، نتفاهموا، ماشي دائما الغليظ هو اللي عنده شحمه فوق الكبده. كاين بزاف اللي ضعاف وعندهم شحمه فوق الكبده. دايوغ تندير ليكوغرافي، كتشوف المراه عاديه كدير ليكوغرافي تلقى كبده بيضاء في التلفازه بيان سور بيضاء، صافي الشحمه دايره بها. والكبده الا دارت عليها الشحمه خايب بزاف. هي ماشي هي الناس كياخذوها ببساطه كتقول لك عندي شحمه في الكبده. ماما الكبده اصلا عندها 77,000 وظيفه، الا زدتيها شحمه فوق منها اش بغيتيها دير؟ الكبده هي اللي ما يمكنش نعوضوا حنا بعدا في المغرب، باقي ما تنعوضوهاش. بون يقدر يديروا لك يعاونك شي حد بنص كبدته ولا شي حاجه، واني ماشي عندنا ترانسبلانطاسيون كاع في المغرب. ديجا الا مرضات لك ما عندكش دياليز تاع الكبده في المغرب، عندنا دياليزي تاع الكلاوي. الكبده هي اكبر وحده كتعاونك في السكر. خلي البنكرياس اللي كيعطي البنكرياس اللي كيعطينا الانسولين، واني شكون اللي كيجمع السكر من الدم؟ راه الكبده. كتشد السكر كله كتستوكيه، هي اللي كتستوكي السكر عندها. الا انت زدتيها الشحمه فوق منها اش كتقولي لها؟ نقصي عليك المهام، ديري المهام المهمه جدا لحياه الانسان. يعني اش غدير؟ تتقول بلاتي السكر غادي نخلي الانسولين ولا البنكرياس يخدمها وانا ما غاديش نديرها. يعني لا بلوبار نتاع الناس اللي داروا الشحمه فوق الكبده اش تنقول ليه وجد راسك. دونك الا كان باقي صغير تنقول ليه شوف 40 للفوق ولا 50 للفوق غدير السكر الا ما حيتيش ليها الشحمه فوق الكبده. اول حاجه هذيك الشحمه خصك تحيدها. عاده تنقول ليه تقول لي الريجيم، نقول ليه الريجيم غدير باش ما تزيدش الشحمه، واني خصني الشحمه اللي قديمه بعدا تحيد. كي غنديروا نحيدوها سبور. ودابا اكتشفت هذا البرودوي هذا نتاع الترم هذا مزيان انه غادي يكسر لي الشحمه ويعاون راسو باش ينقص الشحمه. يعني هذا كيحيد الشحمه القديمه. واكبر شحمه خايبه قلنا شحمات الكرش كلها، وبالاخص الشحمه ديال الكبده. ندوزو اللين هذاك من اوراق الصبار نتاع التين الشوكي، هذاك تيحيد ديك الشحمه المومونطاني. يعني داكشي اللي كلتي الدهن والسكريات حاشاكي كتمشي كتحيديه في الطواليت. هذا كاين واحد ليكيفالون ديالو باغ اكزومبل في السكر، هذاك اللي كيقولوا ليه الفنيد الغليظ لا بلوبار راه عارفينه، ولا تيقولوا ليه الميتفورمين عنده الجلوكوفاج وداكشي اللي كانوا الناس هنا كيعرفوا المالين السكر عنده تقريبا نفس المهام. حيت ملي تنقولوا المالين السكر تيعرفوهم ساكن بالفنيد الغليظ الفنيد الرقيق وي سلفاميد تينزل السكر دقه وحده حيت تاثر على السكر ديريكتومون. مي السكر الغليظ كتقول لك كيضرني في الكرش وهذا على حقيقه اش كيدير؟ حيت كيضعف كينقص من السكر ومن الدهن وكيخرجها بنادم في الطواليت. يعني بحال اي حاجه كلاها كيفرز كيحيد الحاجه الدهنيه والسكريات وكيخرجهم في الطواليت، يعني تيخليهمش يدوزوا للذات. هذا هو الفرق ما بين اللين والترم.
صافي استاذه. لا فهمت. شكرا لك بزاف. دابا في هذه الحجر الصحيه دكتوره، كاينه واحد الحاجه اللي في حقيقه جديده علينا. كاينين الناس اللي يقدروا يحاربوها ويقدروا يديروها، اللي كيمارسوا الرياضه كيديروا. كي دابا لقينا راسنا، تنهضر لك مثلا عليا شخصيا، انا كنتحرك بزاف وخدامه بزاف وهذا، ولكن دابا لقيت راسي في واحد الحاجه. عندي جوج ديال الوضعيات، يا اما انا واقفه بزاف، كتعرفي دابا مع الخدمه مع الكوزينه مع بزاف ديال الحوايج، كتلقاي راسك داخله الكوزينه واحد المده طويله قبل من الاذان، وثاني من بعد الاذان، والا جالسه ولا ناعسه. يعني القضيه ديال الحركه ما بقاتش هذا، وهذا الشيء احنا كنعرفوا بان الحركه مزيانه بزاف. كاينين عندنا منتجات ديال الحركه هنا، حتى هما بغينا رايك فيهم. ها هما غادي يبانوا دابا على الشاشه. تفضلي يا دكتوره. فوالا هذاك في هذا الكونفينمون بصح لا بلوبار اللي مرضين ديجا زادوا مرضوا، واللي ما مرضينش مرضوا. يعني الوقفه رمضان عيالات مساكن بقوه الوقفه وداك الشيء، ولا تحيه لهم دكتوره، كما تحيه كنقول. للعيالات. تحيه لهم كبيره في هذا رمضان. هما المناضلات. ومساكن باش يفرحوا وليداتهم ورجالهم ومساكن خوتهم، تلقاي مسكينه النهار كله كتصاب بالشيوات. وهذا الكونفينمون زاد كمل على الشيوات، تضلي تلقاي في فيسبوك وداك الشيء العيالات تصابوا بالشيوات. غادي يزيدوا في الوزن وغادي يمرضوا المذاق. هذا هو المشكل. ما عليناش. انا نيت الوالده ديالي من الناس اللي مرض بالروماتيزم، مسكينه ملي جلسات في هذا الكونفينمون راه ما تقدرش توقف كاريمون، مشكله. دابا الفريدم والموف هادو هما الاولين غادي نهضروا عليهم. الهيت لوشن والام اس ام عارفينهم. الهيت لوشن راه كريم تيرموجين كيعاون على البلاصه اللي اصلا انا دا عندي في المجرد ديالي تبيت الناس، ولادي كيجيو مصداع اليدين الرجلين هنا الراجل تنضلوا ندهنوا اللي دابا شي بلاصه كذا، يعني كيسخن ديك البلاصه الواحد كيرتاح. الام اس ام راه فيه الجل ام اس ام، فيه هذا الكبريت، والكبريت مهم جدا للمفاصل. هادو نحيدهم. فريدم كيشتي راه كانوا تقاتلوا عليه الناس باش يدخل. سان برودوي زوين بزاف، هو الموف زوينين بزاف. الموف راه كيبدا هذا تتبدا المنافع ديالو اللي زوين فيه تتبان في 7 ايام حتى 10 ايام، يعني داكشي تيبان دغيا. الموف تيبان دغيا المفعول ديالو. هما بجوج كيتخدموا بجوج، كيتعاونوا بيناتهم. الفريدم كيشتي مصام زايدين فيه الجلوكوزامين. غنذكر شي ديمو سيانتيفيك حيت ما عرفتش سميتهم بالعربيه. الجلوكوزامين والكوندرويتين والام اس امنيت اللي هو اللي كاين في الجل، هادو كلهم. ولا فيتامين سي هنا باش نقول لك راه زايده فيه لا فيتامين سي. علاش زادوا لا فيتامين سي في الفريدم؟ حيت قلت لك راه لا فورماسيون دو كولاجين. كي لا فيتامين سي كتعاوننا في لا فورماسيون تاع تصاوب لنا الكولاجين، والكولاجين هو اللي كيصاوبوا منه كيتصاوب منه الكارتيلاج يعني الغضروف، كيتصاوب منه لي موسكل. هو الاساس، هو الاساس. عاد ما تيخليش باقي تنهضروا على لا فيتامين سي. الفييسمون وبارمي الحاجات اللي كتوقع لنا في المفاصل ديالنا هو فييسمون تاع لي سيلول، يعني الخلايا تتكبر. يعني من الواحد تيوقف وتيبقى اغريسيف ديك الركبه، تيبقى النهار كله واقف على ديك الركبه، خصوصا لك الوزن. يعني داك الغضروف ديال الركبه ديالو غادي يتحكم. هو ما كنطلقوا عليه حنا لاختروز. ابخي تيبدا يدير لاختروز. يعني بقوه اللي كيخدموا دابا التليفونات وحاضرين ريوسهم وهذا راه كيديروا لنا لاختروز سيرفيكال. ملي كيبقى الواحد متكي بشي بوزيسيون واحد المده طويله، النهار كله متكي على ظهره ولا متكي على شي، هذا راه تيأثر على كاع المفاصل ديالو. اللي زوين فيه هاد الكوندرويتين والجلوكوزامين داخلين في هذا داخلين هما اللي كيكونستيتيو لينا الكارتيلاج. يعني هذا الفريدم جا باش يعاون الناس اللي بداو تيصاوبوا في لاختروز ما يدوزوش المرحله ديال الفتيح ولا مرحله غادي يبقاو تياخذوا في لي زونتي انفلاماتوار. انا عندي قصه مع لي زونتي انفلاماتوار وما غرومير الله يرحمها كانت بدات لاختروز السنين هذه رحمه الله يرحمها. وشنو كانت تدير مسكينه باش تنوض تخدم، عرفتي العيالات باش تنوض نهار الاخر تقضي وتصيب الولاده خصها تاخذ لي زونتي انفلاماتوار. ايوا سنين وهي كتاخذ لي زونتي انفلاماتوار، سنين وهي كتاخذ باش تحرك السنين. اش بس سالات مسكينه في اخر حياتها بدياليز في الكلاوي.
يعني هذوك لي زونتي انفلاماتور انت كتاخذو دابا غدا ولا بعدو غادي دير ليا كون كان هاد لي برودوي كنا غادي نديرو الوقايه خير من علاجك. ساعه كنبدا تلخطوز يلاه شويه ماشي مشى الكارتيلاج كله مي شويه. هو هاد الكوندغويتين كتدخل في الكارتيلاج كتصاوبو وكتعاون ديك لا سوبليس لارتيكولاسيون. اصلا الفريدم راه فيه 88% تاع لا بيرب دالوي واني راه فيه المباقي كله من الجلوكوزامين والكوندغويتين والام اس ام اللي قلنا. يعني الفريدم ملي كتبدا الواحد وقايه خير من العلاج، يعني باش ما يوصلش لذوك المراحل الخايبه ديال الصداع ولا ما فتح ما يبراش وبدا يدير داك سميتو تيديروا الفتح الركبه مثلا كيعوضوها بالحديد وكيعوضوا لي هونش بالحديد. هادو تيلقاو لهم الحلمي اللي جاتو لاختروز في صباعو ولا لاختروز في عنقو ولا لاختروز في ظهرو واش يدير لها. يعني مشكل كبير والصداع ديالها خايب. هي ما داخله هي لاختروز عندها داخلين فيها جوج حاجات. كاين مشكل ميكانيكي يعني قوه الوقيف وقوه داكشي وكتجرحها من بعد ملي كتبدا مره كتنوض عليك شنو كتدخل في المشكل انفلاماتوار تدخل لك في المشكل نتاع الروماتيزم. هي في الاول كتكون هي ميكانيكيه من بعد تولي تدوز لك مره كتنوض لك بعدا. واش تيولي تندورو في واحد المتاهه كبيره تيقول لك عنده لاختروز في ركابي ما يتمشاش ما يوقفش ما يكثرش ما يحنقش يعني ما تيبقاش يدير السبور يعني كيعاود يزيد في الوزن. ودما تنبقاو ندورو في واحد الحلقه ما كنخرجوش منها. مشكل كبير نتاع انك تهلك الذات ديالك. الموف تا هو مدير دوك اللي تيديروا لي موفمون ريبيتيتيف ولا تيوقفوا بزاف. هو فيه واحد الحاجه اللي زوينه بزاف فيه واحد لاسوسياسيون حتى تعجبني بزاف. لاسوسياسيون هي ديك الجلفه ديال لا كوكي دوف ديك الوريقه الرقيقه البيضاء اللي كتكون فوق البيضه والكركوما الخرقوم. يعني هاد الجوج في حد ذاتهم بجوجهم اصلا الكركوما معروف من زمان يعني من اكثر المواد اونتي انفلاماتوار مجهد حتى هو يعني مضاد للالتهاب. الخرقوم هكا في حد ذاته مضاد للالتهاب لا مشروب ولا محطوط في الموضعي ولا اي حاجه. الخرقوم مضاد للالتهاب وتا هو انتي اوكسيدون مجهد من مضادات الاكسده في الذات. انت نقول انتي اوكسيدون خصك تفهموا الناس بان الانتي اوكسيدون يعني بحال كنقول بطريقه غير مباشره مضاد للكونسير لان الاكسده كتؤدي للكونسير بحد ذاتها. دونك القشره نتاع لا كوكي نتاع الدف اش كدير؟ هذه القشره مصاوبه حتى من الكوندغويتين والكولاجين وواحد البرودوي حتى هو لاسيد هيالورونيك. لاسيد هيالورونيك كيعرفوه شي بعض النساء وبعض النساء ما تعرفوش. لاسيد هيالورونيك هو داك دابا الناس ولاو تيخدموه في التجميل بزاف. الا كنتو كتسمعوا بالفيلر ماشي البوتوكس مي الفيلر يعني داك باش تنديروه في تينفخو به في الحناك تينفخو به الفم. داك لاسيد هيالورونيك كيتسمى وفيه بزاف الانواع. ولاسيد هيالورونيك راه من بين الاشياء اللي كنضربوها في المفصل ديال الركبه تنديروه في الفتحه وكنضربوه في المفصل فاش كتشات تاع لاختروز ماشي كنخلي عليا دوك اللي كيضربوا الفتح ديال لي زانجيكسيون ديال سميتو الكورتيكويد. نو ما تهضرش على هذوك. كاين لك الناس اللي كيديروا دي زانجيكسيون تاع الكورتيكويد في المفاصل اللي كيضروهم. انا هذيك ماشي معاها انا ما كنتفقش. باغ كونطخ هاد لاسيد هيالورونيك ملي كيتانجيكتا في الركبه ولا هو اللي مزيان فيه كيتانجيكتا شويه حد الواحد كيشرب الماء حدو كيتنفخ بحال شي بالون كتنفخيها. يعني ملي كتنفخيها ما بين جوج عظماء التحتانيين بحال كتفرقهم على بعضياتهم وتخليهم يتحاكوا. وراه برودوي غالي الا بغيتي ديريه في انجيكتابل غالي بزاف. راه نفتحها وحده في جوايه 2500 ولا شي حاجه بحال هكا باش تضربيها في ركبه وحده. يعني غالي لاسيد هيالورونيك. الوغ كو هاد الموف فيه ديك القشره ديك القشره البيض فيها الكوندغويتين وفيها لاسيد هيالورونيك والكولاجين. يعني بثلاثهم تيدخلوا في التركيبه اللي تعاونك ان الكولاجين تيجدد لك الكارتيلاج ديالك. الكوندغويتين تعاونوا بالسوبلاس وداك الشيء. ولاسيد هيالورونيك بحال تقول لك كيدخل تما تعمر الخليه ديك الخليه لاسيد هيالورونيك تيبدا يتنفخ مع الواحد كيشرب الماء ما تيخليش دوك الاحتكاكات. عاد الكركما هضرنا عليه قلنا راه سان اونتي انفلاماتوار مزيان كيعاون في لا سوبلاس وتيسولاجي دوك لي جين تيسولاجيك داك ملي كتسمعي خرق داك كاين اللي تقول لك تنتم غاديه وتنحس برجليها كيتقرقبوا ولا كتحس بركابها كيديروا الصوت ولا كتافها كيديروا الصوت ولا شي حاجه. يعني داك الشيء راه كيحيد من ديك الجين. ولا انت تقول لك راك طالعه في الدروج
وتوقفات لي رجليا ولا تنعرف الدروج وما باقيش قدرت نتني رجليا، ولا تقول تنكون تنصلي ما تنقدرش نتني ركابيه في الصلاه كنصلي قاعد. هادشي كلهم هادو ديجين بالموفمون ديال ما تيقدرش الواحد يدير حركات برجليه، هادو كيعاونوا بانهم الواحد يتحرك كيف ما بغى. يلا استاذه وفاء. شكرا بزاف. غادي ندوزو دابا لهاد الكيدز هذا. سبقنا وهضرنا دكتوره على قضيه ديال اشنو كياكلوا الاطفال. اي الاطفال وحنا من حبنا لولادنا كنعطيهم اشنو كياكل دكتوره شنو كياكل يحيى؟ دابا حنا بغينا نديرو تقويم ليحيى. يحيى راه شوفي راه كون صورت لك حتى حاطه لهم ثلاثه البواطات نتاع الكيدز. سورتو يحيى ياكل. المشكله عنده مع لي فخوي ولي ليغوم وداك الشيء، عندنا مشكله مع تنبزز عليه ما عنده مشكل، باقي تنهضروا عليه. ماما عرفتي الجداوات تيبغيو يطلعوا تعطيو لولادنا تيمشيو عند ماما داكشي كله كيتحط. داكشي بصراتهم ليا الوالده، هذا ولادي بصراتهم ليا الوالده، ما حنا داري انا ما كندخلش. وسورتو لا كانت كاع نشري النوع اللي مصاوب تيقول لك اقل برودويات في المكونات. الا دابا العيالات مشاو ملي كيمشي المرجع الواحد ياخذ الوقت باش يقرا المحتويات نتاع البرودوي. الله يعطيكم الستر، راه تلقاو شي مشاكل محطوطه اللور لا يعلموا، غير يقويو عليك المكونات. عارفه داك راه ما فيه ما لا يقلقش، غير يقويو تلقاي شي 7000 مكون. عارفه داك راه غير تخربيقه. انا ملي كنمشي للجا نهار كيقولوا لي مساكن تيبقاو فيا وبغيت ناخذ لهم، كنبقى جالسه تما تنقلب حاجه بحاجه. والله الا كنشري الغالي فيهم اللي فيه الزبده، بعدا ما فيه زيت النخيل. بعدا زيت النخيل انا برا كلشي فيه زيت النخيل، حتى من دوك الشوكولات الغالي كتلقى فيه زيت النخيل. هذاك لويل دو بالم هذاك ما مزيانش. دابا اوروبا تعطي واحد القياس محدد اللي خصو يدار، حيت لقيتو انا حتى في الحليب نتاع الدراري الصغار يعني كاين في باغتو، غير هما دايرين واحد الكونتيتي مقننينه في اوروبا. هنا جو سي باش مقننينه ولا لا، باقي تنهضروا على حقوق المستهلك ما مقننينوش. سيغمون تعطونا لو دو بالم على قد ما جهدهم. الكيس عندي تيموناج نتاع واحد السيده عطيتو اصلا لولادي، وعاطيه دابا البنت خالي اللي عندها مسكينه المالادي سالياك، دوك المالادي سالياك دوك اللي ما عندهمش مع الجلوتين. دايوغ داكشي عجباني فوريفر تاع انها حتى دوك الناس اللي عندهم مساكن حساسيه ضد الجلوتين تقدر تعطيهم هاد لي برودوي وانت مهني. السيده كان ولدها ضعيف، كان جات عندي ملي تنشوفوا لا بلوبار ولا عندي موجود هذا الخير. هذه القضيه كتشوفوا لاج ديالو يقول لك تنقرا مثلا في السادس، واني ملي كتشوفوا ملي كيدخل عندي كيبان ليا شي وليد اللي كيقرا في تحضيري ولا لا طول هو هذاك لا عرض لا غلظ هو هذاك، مصرانو مهلوك حالته حاله اسنانو مسوسين، كاع المشاكل الدنيا كتلقاهم عنده. يعني تنقول لها ديجا كنلقى تقول لك ما تيبيش ياكل ليا، اشنو كديري ملي ما كيبيش ياكل لك؟ تنعطيه عند راسها راكله. ما دا لا بلوبار كاين عيالات مساكن كيتسحبها ملي كتقول لك ما كلاش ليا ولا نعطيه خايب، تقول لها لا يجي يحسن لك شي جاع مزيان، بعدا لا جاع غادي ياكل اللي عطيتيه من بعد. قلت لها اليوم غدا لقات يقول لك ما بغيتش وكتعطي يوم وغدا وبعدو هذا صافي هو اللفه. ولا كتقول لي راه كيتوصل لقيت الغدا وما كيتغداوش. اياش عطيتها بدات مع المدرسه ايوا راه ديما كتدي معاه على قداش ما عيطتها عمرها صافي راه ما عيطتها عمرها اش بتزيد لك الغدا. ولا كتقول لك تيبغي ليا غير الفريت وتيبغي غير عليا هو اللي كيبغي ولا انت اللي كتبغي. ما خصكيش ماشي قلت لها ماشي هو اللي كيحكمك، انت اللي كتحكمي فيه، ما بقاش تصنتي لولادك، انت اللي خصك توريهم اش يديروا. وسورتو داكشي تيبدا من باقي تيرضع. مني لا مامون تترضع وتتوصل 6 موا ولا اللي كتدخل ليه الماكله اش تبداو يديروا؟ تعطيه الصوبه. اصلا انا كنقول لهم عافاكم ما كاينه لا ملحه لا سكر، الدري باقي ما تيعرفش يميز اشنا هي الحلاوه وشنا هي الملوحه، لا تعطي لا ملحه لا سكر لا بزار الاول. وكتقول يا ورا ما بنيناش، قلت لها ما بنيناش عندك، هو ما عارفه كاع شنو هي. دابا هي كتذوقها هي بالنسبه لها ملي ما بنيناش خصها تقادا باش هو ياكلها، ورا قلت لها راه تتصوبها لك ماشي ليه. دابا الدري الصغير ملي كتولفيه ما ياكل لا ملحه لا سكر من البدايه، دونك كتربي لنا واحد الطفل اللي يقدر ياكل اي حاجه. يعني كتصوبي ليه دوك اللسان ديالو على التذوق، يعني كترديه انسان متذوق. الى ملحتي ليه يعني كترديه انسان اديكت للملحه، يعني اي حاجه مالحه اللي غادي يمشي لها وغادي يبدا يزيد الملحه وغادي يعني ما عمرو كيعرف اش كياكل. الا جيتي تشوف دوك اللي كيملحوا راه كياكلوا الملحه، ما كياكلوش الماكله كياكلوا الملحه. ولا وكاينين
دي فام تبارك الله كيمشيو بعيد كيديروا لي السكر في الصوبه، نقول على السكر في الصوبه كتقول لك باش تحلى وتعجبو، قلت لها لا عرفتي اش كديري كتصنعي ليا واحد الدري صغير اللي غيولي ليا مدمن على الحلاوه، يعني ملي غادي يكبر هو غيبدا لاصق لي كيف حياته، ربيه من الصغر، ربيه من الرضاعه الفوق من 6 شهور وانت كتربيه على انه غياكل اي حاجه بلا ملحه بلا سكر بلا حتى حاجه. الا ربيتيه كاين ادمان على السكر راه دخلوه في الادمان الحاجات اللي كيدمن عليها الواحد، راه داخل هو باغمي الاشياء اللي كندمنوا عليها، كيلقى القرقوبي هذا السكر الابيض حتى هو الواحد تيدمن عليه، اون بلوس دو سا السكر كيحرق المخ تاع الدري الصغير كيردوه بارد ومشاغب. عندك كاينه دراسه دارت في الميريكان، شدوا دراري مشاغبين تاع واحد المدرسه جمعوهم كلهم ودوهم لواحد المدرسه اخرى وخلاو الناس ما تيخليوش الناس يقراو، وبدلوا لهم النظام الغذائي ديالهم، حيدوا لهم داكشي المقليات، حيدوا لهم الحلاوه، خلاو لهم غير الخضره والفواكه وداكشي لي فيبغ والحاجه اللي مفوره حاجه مسلوقه داكشي خفيف ومشوي، الحمام شويه قليل اللحم ماشي كثير، ولقاو ان النتيجه عطات نتيجه مهمه، ان الدراري ولاو تصورون بالكاميرا ما تقولش هادو هما الدراري تهدنوا ولاو شادين الارض ولاو تيمشيو يركزوا في قرايتهم، يعني السكر في حد ذاته مرض، والماكله عواجد عند الدري الصغير. الكيز مني الدري ما كياكلش كيعوضوا في الخضره كيعوضوا في الفواكه، راه فيه 12 فيتامين وفيه 2 مينيرال، لي مينيرال المهمين اللي فيه الحديد راه مهم للديفلوبمون كوغنيتيف نتاع الدري الصغير، يعني دوك الكوغنيتيف يعني التركيز وداك الشيء يكون عنده علاقه بالمخ، والزنق راه اكبر واحد مدافع ناتوريل ضد هذا ناتورال ضد الميكروبات، ومزيان لا فيزيون الشوف، وتا هو كيعاون في هاد لي فونكسيون كوغنيتيف، يعني الدري اللي كيقول لك ما تيركزش ما تنتبهش عيا كثرت عليه اوقات القرايه كثر عليه هذا الشيء، انا عطيت التركيز بحال تقولي كتعاونيه انه يركز وانه ينتبه وانه يتهدن، هي رانا الحلاوه حيدوها. في لي فيتامين المهمين عنده لا فيتامين ا معروفه في الشوف، اهم راه تقولي خيزوك والخيزو فيه لا فيتامين ا، لا فيتامين ا مزيانه لا فيزيون نورمال، مزيانه الجلده، مزيانه لكل شيء، فيه كاع الانواع لا فيتامين بي، وراه لا فيتامين بي راه من تبارك الله كلهم مزيانين كيعاونوا في الميتابوليزم تاع لي سيلول، كيعاونوا على العيا، تعطوني انرجي، كيعاونوا في السيستم نيرفو يعني المخ وهذا، كيعاونوا على الشوف تا هما، كيعاونوا على يصوبوا لي زورمون، مثلا لا فيتامين بي 5 كتعاون انها تصوب لي زورمون ستيرويديا، وكتعاون لا فيتامين دي في الخدمه ديالها، ولا فيتامين بي 8 مثلا الشعر الجلده دوك لي ميكوز، بي 9 وبي 12 هادو معروفين هما اللي كتلقاهم دايوغ مع الفيغ خدامين، حيت هما كيصوبوا لي غلوبول روج وكيعاونوا في لي ديفيزيون سيلولار، يعني انقسام الخلايا باش تجدد وداك الشيء، راه لا فيتامين بي 9 ولا فيتامين بي 12 هادو مهمين معروفين اصلا، وفي لا فيتامين سي راه عرفنا لا جونسيف لي دون الكارتيلاج اللي هضرنا عليه، لي ديفونس ناتوريل انتي اوكسيدون، في لا فيتامين دي تاهي السيستيم ايمونيتير، لا فيتامين دي راه فيها بزاف تاهي باقي تيبحثوا فيها، من غير انها كتدخل الكالسيوم للعظم، من غير انها لقينا داخله حتى في لا ديبرسيون، كاين الناس كتلقى ديبريمي علاش حيت ما عندوش لا فيتامين دي كثيره، حنا عندنا نقص لا فيتامين دي وقل العالم المغرب هذا كله عنده نقص فيتامين دي، كاع العائلات عندهم نقص لا فيتامين دي، يعني لا فيتامين دي داخله داخله حتى في السيستم ايمونيتير، داخله تلقى واحد عيان تعبان تيضروا عظامو كيضروا كاع عظام اللحم فين ما قص تيتعقر، ناقص لا فيتامين دي، كاينين دي زونف اللي كيضروهم تيلعبوا شويه ويعياو وداك الشيء، ولا فيتامين او هذا راه قلت لكم بحال هي، ولا فيتامين سي هما جوج دوك اللي قلنا هما السيوفه على الكونسير، جوجهم ضد الستريس اوكسيداتيف ضد الاكسده في الجسم، يعني الكيزانه جوج حبات في الصباح جوج حبات في الليل، كنكون مني على ولادي راه خداو لا دوز ديالهم تاع لا فيتامين تاع ديك الماكله اللي كنعطيهم، الا كان شي خلل فيها ولا نقص فيها، وهاد رمضان بنادم ما تفطروش مساكن في الوقت في الصباح، ما كيتغداوش مزيان، كيتسناو حتى الفطور، يعني ماكلتهم مربجه. عاد الوليدات اللي عندهم الوزن ضعيف انا كنصح لي ماما يعطوهم الكيز، اللي ضعافين ما تيكبروش مزيان كنصحهم يعطوهم الكيز، والكيز راه كينفع حتى الناس اللي كبار، واخا كيديري دكتوره هنا بارطاجيتي معايا بان كاين واحد المثيل اللي كتعطيه للكبار بالاضافه للكيدز، كاين واحد البرودوي ها هو غادي يبان على الشاشه دروك، دايلي
وي الديلي. هو واحد القضيه نقولها لك مدام وفاء. الكيز راه تيتعطى لتو من 2 زون، واخا ما كتبين 4 مي يقدر الدري ياخذو من 2 زون ماشي بالميم دوزاج، يعطيو وحيده في الصباح وحيده في الليل، ومني يفوت 4 2 في الصباح 2 في الليل. وحتى الناس الكبار يقدروا ياخذوا الكيز حيت تيعاون على دوك اللي باغي يزيدوا في الوزن. اللي بغا يزيدوا في الوزن يعاونهم الكيز، ياخذوا 2 في الصباح و2 في الليل، يعني ماشي اللي بزوان ديالو حتى الا بغى يغلط. الديلي هذا ملتي فيتاميني زوين. علاش؟ حيت فيه واحد العناصر الغذائيه اللي فيه مكون اصلا من 55 مكون غذائي، واللي زوين فيه سي كو الامتصاص ديالو سهل على الجسم. يعني ماشي بحال لي فيتامين الاخرين يقدر يشربوا الواحد وما يقدرش يمتصوا الذات ويدوز ديريكت، ما تينفعوش. هذا تتمتصوا عنده واحد الخصاصيه بان دوك الفيتامينات اللي فيه والمعادن والمغذيات اللي فيه اصلا من مستخلصات الفواكه والخضروات، يعني الذات كتعامل معاه على اساس انك واكل خضيره ولا واكل فاكهه، ماشي انه كيميائي، فهمتي؟ وسهل انه يدخلوا الجسم لكل خليه في الذات تستافد من الديلي. وعنده هي تركيبه وحيده زعما وحده، فيه لي فيتامين 12 تبارك الله، حتى هو راه فيه الدي والسي وكاع لي بي اللي قلنا او حتى هو، وفيه 8 المعادن ماشي بحال كيس فيه الحديد والكويف. غادا راه فيه الحديد والزنك والنحاس والكروم واليود والمنغنيز والسيلينيوم، هادو كلهم مهم دابا في الكيس تيتعامل على اساس ان غير النمو لا كرواسونس. هنا كنتعاملوا على ان الا كان نقص ولا ان الناس ما تاكلش مزيان، وانه ولا شي وحده دارت شي ريجيم ما بلا ما تستاشر مع الطبيب، بلا ما يعصاو بلا هذاك الشيء خصك تنقصو. مع بعد خاطر تقول لك انا دايره ريجيم، حيت الفطور حيت الغداء ولا حيت الفطور حيت العشاء. اش حيتي بالضبط؟ راه كاين بعض المرات اللي الريجيم كيؤدي لديكارونس، تيؤدي لانك نقصتي في شي حاجات اللي غادي تاثر عليك من بعد. ماشي درتي ريجيم قتلتي راسك اون كيلكو سورت، انت ضعفتي، ولكن راه نقصتي من وزن حاجات اخرين اللي الجسم داكشي. باش لا يدير واحد الريجيم خصو يدخل كاع لي نوتريمون، كاع الاشكال الماكله، يدخلوا السكريات اللي مزيانين ماشي السكريات الخايبين، يدخلوا الدهون، يدخل ماشي تقول لك الريجيم قتلت وتناكل غير الخضره ولا كناكل غير الخس والخيار، ولا راه ماشي غير الخس والخيار هو اللي بيدير لك الريجيم. راه خصك تدخلي كلشي غير بمعدل مزيان. دابا اما كيقتلوا راسهم بالجوع، يا اما كياكلوا اكثر من القياس وماشي شي حاجه اللي كتفيدهم. يعني ملي كندير انا فوريفر ديلي التجربه ديالي معاه، ان السيده جات عندي كانت شويه زايده في الوزن، دارت ريجيم بوحدها، حيدات اللي بتحيد وداك الشيء، جات عندي تتموت العيا ما كتقدش توقف. قالت لي يا دكتوره راه هي كنوقف وكنطيح، شي نجاح كنوقف كنطيح. قالت لي درت مشات درت سبقت التحاليل باش ما نسلقوش دايزين حدا شي تيغويد ولا شي مصيبه كحله. مشينا درنا التحاليل، حتى حاجه ما كتبان في التحاليل، كلشي هو هذا. ويني قالت لي ما كنقدرش نوقف ما تقدرش نزيد. قلت لها عرفتي اش درتي؟ ملي درتي الريجيم قتلتي راسك ماشي درتي الريجيم. واجي دابا نعوضوا داك الشيء اللي حيدتي ونقادوا الريجيم اللي درتي راه ماشي هو هذاك. راه خصك تاكلي مثلا الريجيم نقصي الخبز نقصتي ما غيأثرش لك على ماكلتك، ولا حيديه ما غاديش تاثري، ولكن تحيدي شي ماده اساسيه ما يمكنش، فهمتي؟ اي حنا الماكله نحن قوم لا ناكل حتى نشبع ولا ناكل حتى نجوع. عادي خاص الواحد يديرها في راسو ويبقى غادي بها حياته كامله. نحن قوم اللي الوزن ديالو عادي يدير وجبه جوج في النهار الا قادينو ما كاين حتى مشكل. واحد غليظ بالعكس خصو يدير 5 الوجبات في اليوم. الا سمعوني دابا العيالات غادي يتصدموا، اللي غليظ خصو 5 الوجبات في اليوم. علاش؟ حيت اصلا ملي كتاكل ديجا داك عمليه المضغ وعمليه الهضم كتحرك الطاقه، تتحرك بحال داير السبور. هذه هي الاولى. ثاني حاجه الا كلتي 5 المرض ما غتاكلش بزاف، وغتاكل شويه وغتاكل داكشي اللي مزيان، بحال كنقسموا لك ماكلتك بحال شي بيبي نهار كامل. اما اللي صحيح راه 2 وجبات قادينو، هو اللي قادينو 2 وجبات ولا اللي قد ياكلوا مزيان، غير ما ياكلش هو شبعان، ما ياكلش هو شبعان. ما كاين اللي كيخرج علينا قد الماكله وحنا شبعانين. انا نقول لك علاش الماكله وحنا شبعانين، حيت ملي كنشبعوا اش تيدير الجسم ديالنا؟ كيسد الوزن. بهذا المعنى كيسد يعني عافاك وقف ما تاكلش، تيقول لك راه شبعت صافي ما تاكلش، راني خدام كنقاد كل حاجه نحطها في بلاصتها. غندي السكريات نقادهم بلاصتهم، الدهنيات غنديهم بلاصتهم، هادي داك الفيتامين بيمشي لهنا، هذا يعني كيكونوا العمال ديالنا خدامين كيقادوا كل حاجه في بلاصتها، كيستفوا الماء. تجي انت هو خدام وكتلوح ليه شي حلوه ولا شي حاجه لا علاقه لا بداك الشيء اللي هو خدام فيه، اش كيدير؟
اش غادي يدير في نظرك عامل لحتي ليه خدمه ما كانش عوال عليها، اش غادي يدير؟ غيبدا يزرب باش يستوكي كلشي داك الشيء. اش غادي يبدا يدير؟ غادي يكور ويلوح العور كما كنقولوا في المثل المغربي. ما معناها؟ غيبدا يصنع لنا حاجات اللي ما كتعرفهاش. مثلا كتسمعوا بالالدال، كتسمعوا بالكوليسترول المضر، داك المضر بالجسم. كاين في الكوليسترول كاين المفيد وكاين المضر، كاين الاش دي ال والال دي ال. الال دي ال ماشي مشكلتنا، ما خصنا ذاتنا عارفه تتعرفوا كل حاجه سبحان الله العظيم ربي داير القياس ديالها. ماشي خص يكون عندنا صفر في الذات، مي خص يكون عندنا واحد النوبغ ديال ال دي ال ما غاديش يضرنا. حنا اش كنديروا ملي كناكلوا شي حاجه دهنيه وكنلوحوها على الجسم؟ مثلا هو كيصاوب ال دي ال على شكل مثلث ولا على شكل دائره ولا على شكل مربع، عنده واحد البلاصه في الخليه مصاوبه على اساس انها تشدو، انها تدخلوا عندها. انت ملي كترمي ليه ال دي ال فوقيتها ما عارفاش، كيبدا يديروا في شي شكل اخر اللي الخليه ما كتعرفش عليه. اش تيولي تيدور في الدم على اساس انه هو راه ال دي ال، ولكن الذات ديالنا ما عرفتوش واش هو ال دي ال. يكون عرفتو يكون دخلاتو ما يبقاش يدور في الدم ويضرنا ويحبس لنا العروقه ويدير لنا القلب ويدير لنا مشاكل. يعني الاكل على الشبعه خايب، والاكل غير متوازن خايب. كيف دابا الواحد خصو ياكل مزيان وياكل فاش يكون جيعان ويعاون راسو بهذا، حيت كاع داكشي اللي كناكلو ناقص في القيمه الغذائيه ديالو، ناقصه. ما عندناش كلشي هادشي. كاين ناقص، الا نقص السيلينيوم في الذات تيدير مشكله في الظفار، في الشعر، مشكل النحاس الا نقص تيدير لنا مشكل في الخلايا ما كتكونش. الحديد الا نقص راه عارفين من غير الانيمي عنده مشاكل اخرى. الزنق الا نقص مشكله. هو دابا هو حديث الساعه الزنق تدخل بزاف في المسائل في الذات. يعني اي حاجه نقصت في الذات عندها مشكل ديالها. لي فيتامين من بين من غير انهم كيديروا وظائف ديالهم، عندهم وظيفه انهم كيدخلوا دوك لي سيل مينيرو. مثلا فيتامين سي كتدخل الحديد، مثلا لا فيتامين دي كتدخل الكالسيوم للخليه. يعني كلشي خصو يكون معدل. يعني ناكلوا مقاد، معدل مقاد، فوقيته مقاده، وحنا جيعانين وما نشبعوش بزاف. هذا هو. الا كنا شي حاجه غنخرجوا بها هي هذه القضيه. موافقه. شكرا لك بزاف. غادي نعطيك اخر ديابو، اخر تعطي وفاء اخر ديابو غادي بارك الله فيك. اخر ديابو غادي نهضر. عرفت انك من قبيله وانت كتهضري وانت صايمه، ولكن راه ما تعرفيش كم المعلومات وكم السعاده ديالنا وحنا كنتلقاو هذا الشيء. بالنسبه دابا في الغياب ديال حنا كنهضروا دابا في كل ولا حديث الساعه كما قلتي. حديث الساعه هو كيفاش نرفعوا الجهاز المناعي ديالنا، كيفاش نحاربوا الفيروسات، كيفاش نديروا بزاف ديال الحوايج. الان مثلا بزاف ديال الناس كيهضروا مثلا على البروبوليس وكيهضروا على لا جولي غويال او المنتوجات ديال النحل. في الغياب كاين البيبولين اصلا الا كاين راه يعوضهم كاملين، راه نفس الخدمه تقريبا. اشنو علاش الناس تلاحوا لهم؟ حيت بزاف الناس هضروا عليهم دابا، من بينهم نيت الدكتور الفايد. قلت لهم ودي علاش هضرتوا على هادو نتاع الخليه؟ الوغ في هاد لا بيريود نتاع الفيروس اكثر حاجه غتنفعنا هما دوك اللي كيسمعوا لينا، بحال مثلا بروبيو لا فيتامين سي. وملي كاين البيبولين يعاونوا به. البروبوليس ولا جولي غويال عندهم بلاصتهم، ماشي ما عندهمش، ولكن ساهل تعوضهم. ماشي ما ساهلش تعوضهم، موجود. مثلا جولي غويال خليها لخدمات اخرين. جولي غويال عندها خدمه كثيره داخله في الجهاز المناعي، واني داخله في بزاف، داخله في الشيخوخه، في تقويه الاظافر، في الشعر، في حمايه الجلد، داخله في الكونسير. لا جولي غويال داخله في الكونسير، داخله في هذا العقم، الرجال ولا العيالات اللي ما كيولدوش داخله فيهم لا جولي غويال. يعني ما داخلاش في المناعه. الوغ كل بصوبون سي مناعه 100%، البروبي مناعه 100%، لا لوي مناعه. يعني لا لوي كهذا انتي اوكسيدون، سيكاتريزون، يعني كتعاون كاع الحاجه اللي تقوي المناعه، تقوي المناعه. يعني ولا لا بيبولين جات في بلاصه لا بروبوليس حتى هي نفس الخدمه، هما بجوجهم دفاعات طبيعيه، كيعاونوا الدفاعات الطبيعيه. الا جيتي تقرا كتلقى البروبوليس والبيبولين وجولي غويال عندهم نفس المعلومه، انهم كيعاونوا في الدفاعات الطبيعيه، هي بتفاوتات خفيفه، ماشي شي حاجه كثيره. يعني من تيطيح بنادم نقولوا على البروبوليس اصلا نقول لك انا الا كان عندك المصران ما كيهضمش، علاش غتاخذ البروبوليس؟ المصرانك مريض، عارف عندك البروبوليس اللي كتشرب ولا داك الجيلي غويال اللي كتشرب راه ما كدير به والو. يعني اساسا تا يكون مصرانك صحيح وما كنت مقاده، عاد زيد البروبوليس كتكون بعدا كلشي كاين اللي يعاونك. عاد تدخل انت البروبليم باغ اكزومبل. انا قلت لك تيعاون تصنع بروبي، كيصنعوا كيعاونوا الناس انهم يصنعوا خلايا مناعيه جديده.
البروبوليس والجيرواي ما عندهمش هاد القيمه هذه. لا فيتامين سي كتعاون دوك الخلايا تكون متجدده وتتعاونها تخدم. لا فيتامين دي بروبوليس وهذا ما كايناش هاد القضيه. انا كنخليهم لحاجات اخرين. لا بروبوليس مثلا غادي نعطيها مثلا انا غنعطيها لشي واحد اللي عنده شي مرض مزمن وبغيت نعاونو انه يقوي خاصه الامراض المناعيه. الامراض المناعيه علاش؟ باش يقادوا المناعه ديالهم، يصاوبوها ما تبقاش مدوخه، حيت الامراض المناعيه عندهم مناعتهم ضدهم، فاش ما تعاونهم كتضرب فيهم. داكشي باش انا مثلا هاد لي برودوي نتاع لا روش نتاع النحل كنعطيهم، تنفضل ياخذوهم الناس نتاع الامراض المناعيه الا كانوا موجودين ماشي مشكل، ولكن الا كانوا مقطوعين في هذا ساهل نعوضوا مع الناس العاديين، ساهلين يتعوضوا، ماشي شي حاجه اللي زعما لا بد منها. فهمتي؟ دابا الواحد الا خدا البيبولين انا بحال ناخذ البروبوليس ولا خدا هذا الجيل رويال. شكرا بزاف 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 دكتوره. ما تعرفيش ما نقدرش نقول لك الكم ديال هذا اللي عطيتيني، والكم ديال انا دائما حقيقه كنت مؤمنه بالمكملات الغذائيه وبدورها، ولكن جيتي تبارك الله عليك في هذا الشرح ديالك والطريقه اللي زوينه ولطيفه وقريبه من القلوب ومن الذاكره ديالنا ومن الثقافه الشعبيه ديالنا، ان خليتي لا بحقيقه كان قلت نقول انا راني في الطريق الصحيحه، راني غاديه مزيان. ومن هنا كنزيد على عاتقي وعلى عاتق كل الناس اللي كيسمعونا، رجاء تقاسموا هذه المكملات الغذائيه، رجاء ديو رساله لان حشومه انا كنعتبرها حشومه وعار وحرام كتوصل في الوقيته اللي يكون عندي هذا الكنز هذا، وفي الوقيته اللي يكونوا عندي هذه المكملات الغذائيه وفي الوقيته اللي كنرفض انني نتقاسمهم، او لم نتقاسمهم وكنلقى واحد العزوف ديال الناس اللي ما عارفينش انني نتوقف. ما نتوقفش، نبقى دائما وابدا كنتقاسم هذه المكملات الغذائيه، دائما وابدا تنوري الناس وكندير الناس. كنشكرك بزاف دكتوره نجاح، كانت واحد الحصه ولا كان واحد التكوين وكان واحد اللقاء جميل بزاف اللي استفدت منه بزاف، وانا متاكده كيوصلنا بزاف ديال لي غوتور دابا اللي كيشكروك بزاف. وكنا بغينا نفتحوا في حقيقه المجال لبعض الاسئله، ولكن كنعرفوا بان ضيق الوقت والناس كتسناهم خاصه العيالات كيتسنانا الوقف وكيتسنى حوايج اخرين، كنعرف حتى انت عندك بزاف ديال الحوايج. غادي نخليك كاينين حقيقه كاينين دي برودوي اخرين، ولكن كنوعدوا الناس على اساس ان شاء الله في القريب العاجل غادي نعاودوا نبارطاجيو معاهم حوايج اخرين. كلمه اخيره دكتوره. شكرا بزاف استاذه وفاء، انا استمتعت بالحديث معكم، انا كيعجبني نتقاسم المعلومات مع الناس وكيعجبني العيالات نوصل لهم معلومات مع بحال تقولي لواحد اللي ما كيوصل المعلومه خليها عنده، راه دابا ديت معكم الاجر ياك كلشي داعي معايا بعد هذا النهار كلشي والله كلشي كيدعي معك. ايوا تهلاو في وليداتكم وتهلاو في صحتكم قبل ما تمرضوا، تهلاو في الوالدين ورجالكم، تهلاو في رجالكم بزاف. ايوا والله يصاوب والله يجمعنا في لقاء اخر ان شاء الله. وشكرا بزاف استاذه واستمتعت بكم وتنتمنى ما نكونش ثقلت عليكم ولا كثرت عليكم بالهضره ولا كان شي تساؤل قالوا لك شي حد المهم يمكن لك تتصلي بيا ما كاين حتى مشكل. شكرا. غادي نجمع باش ما نحرمش الناس، غادي نجمع مجموعه ديال الاسئله اللي ممكن يطرحوها وغادي نرسلها لك دكتوره. وشكرا بزاف. وكاين بزاف ديال الميساج كيشكروك كيقول لك الله يعطيك الخير، تيقولوا لك بارك الله فيك، تيقولوا بزاف ديال الحوايج بزاف ديال الدعاوي، وراه اكيد في هذه الوقيته هذه محتاجين ليها. الله يحفظك. الله يحفظك. الوالدين يدعوا لي مع الوالده مسكينه، الوالده اللي مريضه دعوا لي معها ودعوا مع المسلمين كاملين اللي مرض في هذه الوقيته. الله يشافي كل مريض والله يعاون كل امراه على وليداتها، وعافاكم لما تهلاو في وليداتكم، عافاكم لا تعطوهم شات وداك الشيء. الله يرحم الا كان شي حاجه بغيت نوصلها اليوم تهلاو في وليداتكم. انا بغيت تفاح احسن ليا ولا كيما تنقول لهم عزيز عليك ولدك شري لي زريعه القرعه، شري لي حمص، شري لي كاوكاو، ما تشريش لي يعني كاين ما يتعوض، ماشي واحد لا بدا يتجه لذوك الاتجاهات. شكرا بزاف. شكرا ورمضان مبارك ثاني والله يعطيكم صحتكم والله الله يكرب علينا من هذا الكونفينمون ان شاء الله. الله يشافي مرضانا ومرضى المسلمين كاملين ان شاء الله. بغيت يبان عندك واحد الوعد وواحد اللقاء قريب ان شاء الله من يتحيد الكونفينمون نشوفوك وتشوفونا وتشوفينا ان شاء الله. ضروري انا تعجبني اللقاء فاس.
وداك حتى نشوف ليه فوجو شكرا، ما ماشي عرفوش على خاصو. قارعة الطريق، هادشي في بلاصه ان شاء الله. ان شاء الله، راه قلتها لك ديك الساعه، قلت لك ما كاين حتى مشكل، لا كنشوفها شكرا صافا شكرا مرحبا. شكرا، بارك الله يلا فيك، الله شكرا يعاونكم، شكرا ميرسي بزاف بوكو. بزاف، بارك الله فيك، الى اللقاء. الله يلقاك ان الحضور شاء الله. الكريم، كنشكركم على انكم كنتم معنا، كنشكركم على الاستماع وعلى حسن الاصغاء. كنشكركم بزاف على مجموعه ديال الدعوات كتوصلني دابا، وعلى مجموعه ديال المشاعر طيبه وجميله بزاف. كان هذا هو الهدف ديالنا، كان هذا هو الهاجس ديال الصحه. كيفاش نتقاسموا المعلومات ديالنا، وكيفاش نكونوا فخورين جدا باش كنديروا. هذا واحد المثال حي شفتوه قدامكم. طبيبه دكتوره من اجمل النساء انا كنعرفها، سيده طيبه جدا. كان نقري لها ولدها اللي كان نحييه من هذا، ولكن تتقاسم معكم وكتقول لكم بزاف ديال الحوايج. خليكم راكم على الطريق مزيانه. تقاسموا المنتوجات، ما توقفوش على التقاسم ديال المنتوجات، ما توقفوش على الايمان ديالكم باشنو كديروا، لان هذا دليل واحد الاخر على اننا غاديين في الطريق المزيانه. كنعاود نقول لكم رمضان مبارك، تنبارك لكم ليله النص، وتنقول ان شاء الله غادي نشوفكم قريبا جدا. الى اللقاء، وباي باي.